بسم الله. ماشي، ملف الكات حاضر، ديسكتوب اللي جمعت كله هنا في بيم اريبيا في البروجكت. عشان اسمع معلش الصوت. سوري يا عم، فرمايش. سامعني كده باشمهندسين كويس؟ تمام. اوكي طيب، باشمهندسه ندى معايا؟ باشمهندسه ندى؟ اوكي باشمهندس. طيب احنا قلنا قبل كده في المالتي لاين، لو انت فاكر باشمهندسه، قلنا عندنا المالتي لاين اهو خلاص، وكنا بنرسم مالتي لاين بالشكل ده كده. ده كحائط عندي اهو، ده بيبقى اوبجكت واحد تمام. بنيجي نعمل مثلا باب، عايزين نفتح باب في الجزئيه دي، فهنعمل باب عادي جدا. ده بس عشان الامبيانت، في حد بيبقى ويتنج. لو عملنا مثلا باب كده ريكتانج زي ما احنا قلنا الباب بتاعنا مثلا زي اي شكل مثلا كده وليكن هكذا خلاص، وهاخده مثلا الباب ده اعمل له مثلا، او ممكن احدد الباب بتاعي مثلا لكن بمتر اجمالي ماشي، عشان ابقى عارف حدودي ايه، واقدر اعمل للجزء ده ميرور اوكي على الميد بوينت اهو كده، واقدر اعمل برضو باب سي مثلا، برسم كده حاجه طبعا عشوائيه كده سريعا بدون ابعاد للايضاح فقط لا غير. فهنشتغل كده مثلا، اقول لك ايه، هناخد برضو ستارت واند كده اهو، وادي الدايركشن بتاعنا، فاصبح عندي الباب اهو تمام اوكي كده باشمهندسه. فانا عندي كده الجزء ده عموما لما كنت بنقله، انا كنت بشرح ان في حاجه اسمها امر جروب خلاص. الجروب ده ليه فوائد معايا كتير قوي. اول حاجه ان انا اقدر اعمل المجموعه دي كلها ككتله واحده بدون ما اعمل بلوك اوكي، زي ما احنا شايفين كده بديني ايه، ها كونتين كده او كونتينر ليه للمجموعه اللي عندي كلها وان جروب. خد بالكم الامر ده موجود في الماكس، يعني الامر ده زي ما انا شرحت لكم، الامر ده اصلا جاي في الاوتوكاد، جاي من ال 3 دي ستوديو ماكس، يعني هم شركه اوتوديسك واخدها من الماكس ضافته للاوتوكاد او البرنامج هنا او الابلكيشن. فبنقول له هنا جروب اوكي، وبعدين ناخد الباب بقى ده كده نسقطه على الحيطه زي ما احنا عايزين مثلا كده في اي مكان اوكي. شرط طبعا انه يكون قاطع الحيطه، يعني لازم يكون في تقاطع كده خلاص، ما يبقاش الباب اصغر من الحيطه يعني تمام. طبعا عملت بس يمكن عشان الحجم كبير شويه فعملته عشوائي، فيمكن المساحه فرقة. طيب ايه اللي انا استفدته من الموضوع ده بقى كده؟ احنا عموما قلنا ان احنا عندنا، لو عندنا مالتي لاين تاني مثلا كده خدناه من الجزئيه دي كده، لو جيت اعمل هنا تريم ما بين الاثنين، قلنا امر تريم هنا ما بيشتغلش، لازم هيشيل الايه؟ الجزء كله تمام، او الخط كله. ليه؟ لان هو المالتي لاين بالنسبه له هنا هو لاين لاين، لكن شكله بيظهر اثنين، فاهمنا حاجه؟ عامل كده زي ما يكون واحد مثلا عينه غليله فشايف الحاجه اثنين قدامه، فهو البرنامج هو ده بالنسبه له لاين، ده بالنسبه له لاين، هو شايفه خط واحد تمام خلاص، بس هو ايه يعني ايه شكله كده بيدي خطين يعني تمام، فهي مش هيعمل معايا تريم. طب انا لو عايز افتح مثلا فتحه زي كده او اعمل كده، قال لك في الحاله بوجود جروب بقدر اعمل جروب عندي، بقدر اعمل تريم للجزء بتاع الباب ده كده اوكي تمام كده. باشمهندس ندى وضحت النقطه دي ولا عيدها تاني؟ باشمهندس ندى وضحت ولا عيدها تاني؟ تمام خلاص كده الامر، ولا ليك اي سؤال تاني في النقطه دي؟ دي كده النقطه بتسالي فيها؟ تمام ماشي اوكي. طيب ماشي يا هندسه، اي خدمه. وبعتذر تاني معلش، سامحيني على نسيت المحاضره اللي فاتت، فسامحيني معلش عذرا في التاخر في الرد على السؤال. طيب تعالوا بقى نكمل الشغل بتاعنا، المشروع اللي احنا كنا شغالين فيه. احنا كنا المحاضره اللي فاتت اتفقنا نعمل حاجه نيو كلاسيك، وبدانا نقسم، الله يخليك يا رب، تسلم يا هندسه، بدانا نقسم الحوض بتاعتنا شغل بانوهات زي ما انتم شايفين كده خلاص، وخدنا الحيطه دي، وانا عملت برضه دول الجزء اللي هي الحيطه دي والحيطه اللي في الجنب اللي هو الجنب الشباك ده كده خلاص، والجنب الثاني ممكن برضه العمود، اخد معايا جزء العمود دي فقط تمام، بس فقط لا غير، اللي هو الجزء بتاع العمود ده. اعتقد العمود ده كام يا ابو خطاب؟ ممكن نسال كده سريعا البرنامج نشوفه كده كام البعد بتاع العمود ده كده مثلا، ده متر 30، فانا ممكن اخد حاجه متر 30 خلاص. ده كان كام البعد بتاعه؟ الحته دي كانت قد ايه تقريبا تمام؟ متر 36، فرق حوالي تقريبا 6 سم فقط تمام. فاحنا ممكن باشمهندس ابو بكر متابع معايا اهو، مشروعه بقى مشروعه ما حدش يقدر يكلمه يعني، فاقول لك انا متر 30 تاب 2 كان 2 متر 75 صافي البلاطه او ارتفاع البلاطه بتاعتنا تمام. وبناخد عندنا جيبسون بورد، سوري الجيبسون بورد فوق اهو، وجزئيه النعله او الجزء بتاع الكورنيشه اللي تحت ناخده كده برضه زي ما هو، هنزله برضه عندي هنا اوكي. طبعا في زياده بسيطه قوي، دي سهله، ممكن ايه حتى بنرجع كده بالنقطه على طول، مش محتاجين تريم ولا حاجه، الموضوع سهل تمام. هنا برضه اهو، من هنا برجع عمودي كده
تمام اوكي. طيب باخد مثلا سي عندي زي اللي فوق دي كده، اخد برده الجزء ده كده برده ايه كوبي تمام، وبعدين بنصغره حاجه بسيطه قوي، ان فرق بينه وبين ده اعتقد شيء بسيط تمام. ناخده من الميد بوينت هنا كده، ننزل للميد بوينت هنا كده اهو. هنشوف بقى احنا عايزين مسافه من هنا لهنا تقريبا، اعتقد دي كانت 13 سم لو احنا قسناها صح تمام. من هنا لهنا اعتقد دي كانت 13 سم مظبوط تمام. طب نقيس برضو المسافه من هنا من الميد بوينت للميد بوينت هنا، دي 12 سم، عايزين نرجع سم واحد بس تمام، 1 من 100 نرجع كده بيها 0.01 من 100 13 تمام. وعايزين برضو نرجع بدي كام من هنا، دي مديني قد ايه 8 من 100، عايزين نرجع بيها كام 5 من 100 اوكي، نرجع كده 0.05. احنا بنظبط المقاسات بالظبط عشان يبقى شغلنا مظبوط يعني تمام. نقدر نرجع برضو ننزل كده الحدود عشان بس اعرف ايه الزياده بتاعتي قد ايه من هنا لهنا، يعتبر نفس الايه تقريبا نفس الزيادات اللي فوق، بما ان احنا جايبين لهم كوبي بيست الاثنين مع بعض، ناخد دي كده تعمد على دي اهي، وناخد دي تعمد على دي كده، يبقى انا كده ظبطت الايه الجزئيه بتاعت العمود يا باشمهندس اوكي. ممكن حد يقول لي طب ما احنا نسيب العمود نديله اي شكل وبتاع وخلاص نرخمه ونعمله، مش لازم نعمل له بانوهات. بس بيني وبينكم برضه هو في نقطه مهمه قوي لازم اخد بالي منها، ان انا ما دام عملت كله بانوهات في الحيطه والشغل بتاعنا سيمي كلاسيك او نيو كلاسيك، فخلاص هو لازم كله يبقى واخد بانوهات بالنسبه. طب انا كده عملت السكاشن بتاعتي كلها خلاص، ومحتاج دلوقتي ان انا الحاجات دي كلها اعملها لايرز نفس اللي عملناه قبل كده. طبعا انا هحتاج بقى كده ايه، ممكن اخد فايل جديد اوكي ماشي، وهظبط اليونتس بتاعته. طبعا عارفين الكلام ده كله، عشان ادخل بقى لازم اخش فايل جديد. احنا الكلام ده وضحناه لما كنا بنتكلم في جزئيه الحوائط، لما حبينا نضيف حوائط فبظبطه هنا كده اوكي، واخد السكاشن دي كلها بمكانها كده عشان اعرف كل سكشن مكانه فين. خلاص السكاشن دي فقط اهي تمام كده، كل السكاشن دي تمام خلاص اهو، السكشن ده كمان اوكي اهو بالجبسون بورد اللي تحت، واخد كنترول سي واروح هنا اقول له ايه كنترول في. خلاص ده كده الجزئيه بتاعتنا حوالين الايه الشقه بتاعتنا اللي احنا بنتكلم فيها. طب حلو قوي، طبعا مش مهم عندي دايمنشن الكلام ده كله، مش فارق معايا، مش هيفرق معايا كتير قوي خلاص. لحظه يا باشمهندسين خليكم معايا. طيب اوكي ماشي خلاص، هم مش محتاجيني اوكي. طيب نرجع بقى للنقطه دي اللي احنا كنا فيها. طيب تعالى بقى بالمره بقى احنا خلصنا الجزء ده كله، نحط اللايرات بتاعتنا الاول معلش عفوا. طب احنا دلوقتي هنحط عندنا لير لايه بقى؟ بص بقى عندي نقطه، في حاجه هنا ما جاتش ماشي بسيطه، ناخد دول نعملهم ميرورد كده عشان بس ما يحصلش عندنا مشكله. ميرورد على المنتصف اهو، ممكن نفتح القرص كده هيساعد معانا كتير جدا في النقطه دي اوكي. طيب هناخد بس الدايمنشن ده كله، انا مش محتاج الدايمنشن ده كله، اعمل له سيلكت سيميلر واقول له ديليت بقى خلاص. انا عندي هنا بقى دلوقتي حاجتين اتنين خد بالك منهم كويس قوي، عندي الخطوط بتاعت البنو خلاص وبتاعت النعله خلاص، او سوري معلش النعله دي اتلزقه في بقي كده، الكورنيش يعني او الوزره، وعندي جزئيه الجبسون بورد اللي هي فوق دي، وادي جزئيه البانوهات نفسها اللي في الحيطه. فانا ممكن اعمل كده، اعملها كده بانو خلاص، ده ك لير بانوهات، وعندي كده سيكشن اللي هو القطاع بتاعي اللي انا هشتغل بيه خلاص. فانا ممكن اختار كل دول تمام، كل الحاجات دي كده اهي ماشي، دي اللي هي الايه البانوهات بتاعتي اللي هيبقى تبقى بانو، هتتحول لايه لمجسم بانو. وطبعا باخد بالي ان ما باخدش على السكشن، كل ده كده اهو بالراحه كده اهو بختارهم. طبعا الكلام ده كله لو كنا عملناه على الماكس، مش عايز اقول لك احنا ممكن كنا نعاني قد ايه في الجزئيه دي كلها. كل ده كده اهو هتتعمل طبعا على الماكس، مش ما تتعملش تعمل، لكن طبعا تبقى مرهقه ومتعبه جدا وصعبه في الشغل. ادي كده حطينا كل ده في البانوهات، نتاكد كده نقفل لير بانو اوكي، الدنيا زي الفل خلاص حلو جدا. ناخد بقى الباقي ده السكاشن بتاعتنا دي كلها، على فكره هو سكشن واحد كافي تماما يعني، انا ممكن خلاص هم كلهم نفس الموضوع، ممكن ناخد واحد بس فقط اهو واحطه بس فين في السكشن يا باشمهندسين تمام. انا ممكن اخد سكشن واحد فقط لا غير، هو ده اللي انا محتاجه عندي، لان هم كلهم نفس الايه المقياس عندي تمام كده يا باشمهندسين معايا. طيب تعالى بقى ناخد ايه الحيطان، انا عايز برضو الحيطان هنا معايا لسبب تمام، سبب بسيط جدا، ان انا ممكن مثلا ايه باشمهندس ابو بكر بيقول لي في مسات مختلفه، يعني ايه مسات مختلفه؟ بسم الله. هاخد معاك مظبوط كده لير اسمها وول، وعليكم السلام باشمهندس هنا وول، ودخل فيها الحيطان دي. ليه بقى انا بدخل الحيطان دي؟ عشان لما اجي اسقط على الحيطه تمام اعرف اعمل محاذاه من اول الحيطه لاخر الحيطه، ما اقعدش بقى ايه اوسط انا البانوه تمام، واقعد ادور بقى هو مكانه كان يمين شمال، لا هاته يمين شويه، لا هاته شمال شويه، لا انا بنزله ايه
بالظبط يا باشمهندس محمد. اه كنا المحاضرة اللي فاتت عملنا 2 نموذج. لا احنا عملنا اكتر، احنا المحاضرة كنا عاملين دول وانا كملت دول انا من عندي. يعني المحاضرة كنا عاملين ده وده وده الاربعة دول، يعني ده وده وده تمام وده الرابع. اوكي انا عملت كملت دول بقى عشان بس يعني ايه وانا قاعد كده بتسلى في وقت رحت شغال فيهم بحيث ان انا ما اضيعش وقت ان انا اقعد اعملهم تاني يعني. اوكي انا بس عمال زود نفق بتاع العمود ده برضو كريفيجن وكاضافه عشان نبقى خلصنا الجزئيه دي. تمام باشمهندس محمد ده ابو بكر. باشمهندس امال ليكي سؤال ولا حاجه؟ لا سيكشن ايه اللي مختلف في 2؟ انهي سيكشن في 2 بقى؟ ده ولا ده ولا ده؟ انهي واحد فيهم؟ مش فاهم قصدك انا سيكشن فيه مش مهندس محمد، قصدك على ده ولا ده ولا ده ولا ده، انا واحد فيهم؟ طب لحظه خليك معايا راجعهم كده بسرعه، خليك معايا لحظه. تمام ولا يهمك مش هنسأل، ما فيش اي حاجه خالص. اخدت نموذج. اه انت قصدك وانا بحط الليرات يعني حطيت حاجه غلط يعني قصدك؟ تمام طب هنبص عليهم كده لحظه واحده. لو فتحنا البنوهات كده بس هم دول مجموعه البنوهات اهي زي ما هي بالظبط، ما عنديش قد مشكله. ده الداخلي كله، البنوه هيبقى الداخلي كله تمام، والسكشن هيبقى اللي هو الايه واحد بس لان كله ده هاخده كوبي بقى لان هم كلهم نفس المقاس، فده مش هيفرق معايا. كل ده كده خلاص وكل دول كده خلاص. اوكي الحيطان عندي الحيطان اهي تمام، الخط اللي فوق ده اللي هو حدود الجبسون بورد، والجزء اللي تحت ده حدود الكورنيشه بتاعتي او الوزره بتاعتي بتاعت الارضيه يعني. بس هو ده اللي عملته كله. فاعتقد كل الليراتي كده مظبوطه ما فيهاش اي مشكله خالص. شكلتني في حاجه هناك قعدت ادور ابص في اللوحه، لا خلاص ماشي اوكي. يبقى كده عملنا ايه الجزئيات بتاعتنا دي، واحنا عارفين طبعا حوالين التشكيل بتاعنا هنقدر نعرف كل حيطه منين. خلاص وحطينا كل حاجه زي ما انتم شايفين اهو، وخدنا سيكشن واحد فقط لا غير. ممكن حتى احركه كده تمام، اطلعه لفوق كده شويه بعيد كده اهو عشان ما معروف ده السيكشن بتاعنا اللي احنا نشتغل عليه كل الموجود ده خليناه لوحده فقط. احنا سهل بقى ناخده هناك كوبي ونشتغل عليه زي ما احنا عايزين. هنسيب كل الكلام ده خلاص، نعمل له كده فايل سيف او سيف من هنا. كل حاجه عندي مظبوطه واحطها على الديسك توب. لا سوري في مكان المشروع برده زي ما هو ماشي. خلينا في مكان المشروع بتاعنا واقول لك ده مثلا ايه اللي هو الايه البانو تمام، بانوهات ماشي. نقول لك ايه سيف خلاص. اذا كده الجزئيه بتاعتنا اه ممكن بقى بالمره كويس بقى بدل احنا كده ما تيجي نعمل جيبسون بورد بالمره تمام عشان نخلص من الموضوع ده خالص. تعالوا نعمل جيبسون بورد بالمره ونخلص عشان ما نجيش برده نرجع تاني نعمل جيبسون بورد تاني هنا. ممكن نعمله في الماكس بس طبعا مش هيبقى عادي. خد بالك ان الماكس ودي نقطة مهمة جدا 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 الجميع لازم يلاحظها، إن الماكس يا جماعة مش زي الكاد ما فيهوش أبعاد مظبوطة. خلاص الماكس بيبقى مجرد إظهار، فلو عملت أي حاجة في الماكس ما بتقدرش تطلع نتيجة مظبوطة 100%، ما بتقدرش تطلع شوب دروينج زي ما أنا بعمل كده وتقسيمة مظبوطة مش بالشكل ده. فأنا عشان كده تلاقيني بشتغل كاد كتير خلاص. ليه؟ لأن عشان أطلع شوب دروينج تنفيذ لوحة تنفيذية فانا ببقى مضطر ان انا يكون عندي الشغل بتاعي مظبوط 100%، فعشان كده كل شويه هتلاقيني برجع للكاد. طبعا الكلام ده كله انا ببقى عامله من الاول، يعني الكلام ده كله انا ببقى عامله من الاول ومظبطه من الاول، بس انا ما حبيتش في ايه في اول الكاد كده تلاقيني بعمل كل الشغل. لا انا سبتك بقى واحده واحده لحد ما اخش الماكس واعرفك انا راجع بحتاج دي ليه. يعني انا اقصد ان انا اروح الماكس وبعدين اقول لك لا تعالى احنا محتاجين كذا من الكاد. لو كنت عملتها من الاول كنت ممكن ما تعرفش اهميتها او ما تحسش باهميتها. طيب تعالى بقى دلوقتي احنا برضو عندنا عايزين نعمل جيبسون بورد بالمره. يلا عشان نبقى خلصنا ايه القصه دي بتاعتنا، نقفل كده الفرنيتشر بتاعنا ده والدايمنشن كل ده كده خلاص. اوكي عايزين بقى نبتدي نشتغل على جزئيه الجيبسون بورد تمام. الجيبسون بورد بتاعنا تعالى عندك المحيط بتاعك فين، ممكن اشتغل كده بولي لاين تمام، ونشتغل مثلا على الجزئيه دي كده اهي. اخد السبيس كلها المحيط كله بتاعي تمام لحد هنا. اوكي ممكن امشي برضو كده تقفيله اهي ماشي عشان الكسره اللي احنا عاملينها دي كده تمام. في حاجه ما اعرفش ماله علق ليه
ثانية واحدة باشمهندسين، مش عارف في حاجة تعليقة كده عندي حصلت، مش عارف ايه ده. بسم الله، هو فين الملف بتاعنا؟ اهو، مش عارف ايه اللي هنج ده بصراحة. تمام، معرفش بقى كان نت ولا ايه. باشمهندس ايمن بتقول لي جبسون بورد بعد الاضاءات والاسبوتات. بالظبط باشمهندس ايمن، الله ينور عليك، الله ينور عليك. طب انا هاخد كده ايه الريسبشن بتاعي اهو، خلاص كده لحد الجزئيه دي كده اهو، بقفل كده ايه الابعاد بتاعتي. تمام، لحد بمشي على المحيط بتاعي، ما اعرفش ليه تيجي تعلق هنا، ما اعرفش الحته دي فيها ايه، ليه التعليقه دي. ايوه كده اهي، هنا في كذا نقطه فدي عامله مشكله. ماشي خلاص اوكي، وانزل كده لحد هنا، باخد طبعا ايه بمشي على المحيط الداخلي كله، الجبسون بورد جوه، انا بمشي على المحيط الداخلي بتاعي جوه. طيب انتوا دلوقتي حابين الجبسون بورد ده يكون فيه كرانيش ولا يكون فيه بيوت نور؟ يعني انتوا عايزين برضو، اصل هنا برضو بتتكلم في جزئيه سيمي كلاسيك او نيو كلاسيك، انت عايزها كلها تبقى كرانيش وجبسيات ولا عايز يبقى فيها بيوت نور؟ فانا عايز اعرف برضو وجهه نظركم في النقطه دي ايه، عشان ابقى عارف انا شغال عليها ازاي. ممكن اخد معايا كل برضو الكوريدور دي لحد هنا كده، ده الكوريدور بتاعي اهو، واقفل لحد هنا كده وامشي لحد هنا اهو كده، واقفل ايه واقول له كلوز كده اوكي. يبقى انا كده خدت الجبسون بورد بتاعي كله. يا باشمهندسين اخد كده ايه الجبسون بورد، اخده كده ايه موف واطلع بيه بره كده، او كوبي حتى بلاش موف. تمام كوبي، ادي الجبسون بورد بتاعي كده اهو. تمام ادي كل القطاعات بتاعتي. طيب انتوا دلوقتي حابين تشتغلوا الموضوع ده ازاي؟ يعني ايه ازاي؟ هوضحها بس عشان تبقوا فاهمين انا قصدي اتكلم فيه. هجيب بس كده ايه ثانيه واحده، افتح كده اي فايل من عندي من على الشغل بتاعي. بسم الله، عشان بس اوضح لك انا قصدي اقول ايه. فين الماكس؟ بسم الله، او حتى الماكس اهو. يعني مثلا دي في طريقه شغل كده، تمام، ان انا بعمل اهو بيوت نور زي ما انتم شايفين كده اهي، بتاخد كرانيش من هنا او من هنا، خلاص يعني ده بيوت نور اهي، بيوت نور خلاص، واخده كرانيش من تحت وكرانيش من فوق. تمام فهمنا الفكره دي. يبقى انت ممكن تعمل بيت نور كده، تاخد كرانيش هنا هنا وخلاص، وادي البانوهات زي ما انت شايف كده وخلاص، والدنيا عندك زي الفل. دي طريقه. الطريقه الثانيه ان انا ممكن، فين البروجكت؟ اوريك حاجه كده عندي بسرعه. بسم الله، بروجكت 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 فين؟ بسم الله الرحمن الرحيم، كان غرفه النوم الرئيسيه فين؟ كلاسيك بروجكت اي ثينك، هو ده ممكن. ممكن تكون حاجه زي كده، خلاص، ان بقى السقف كله مقفول كده وفي بس جزء قطاع في النص مع الجبس ده والفورم دي. تمام، تحبوا تعملوا انهي ستايل من الاثنين؟ مش مسألة اعزاء، سامعني كويس ولا في حاجه الدنيا كده؟ سامعني كويس؟ هتعملوا زي مثلا غرفه النوم دي كده، ان هو بقى كله سقف واحد ساقط وفي قطاعات، تمام، مع ممكن ياخد كرانيش، ولا عايزينه بالستايل الاولاني ان هو بس داير داير فقط زي ما انا وريته لكم قبل كده؟ تمام، اللي هو بيبقى جبسون بورد نازل عادي جدا في الجناب، تمام كده، والاسباط واخد معاك كورنيشه تحت وفوق. عايزين انهي جزء من دول، الجزء ده ولا الجزء الثاني؟ ادي هو معاكم وانتوا شوفوا اللي انتوا عايزينه. خلاص، غرفه النوم ولا الريسبشن؟ ها ادوني بقى اراء. عفوا، غرفة نوم ولا ريسبشن؟ ادي واحدة وادي واحدة عشان يبان معاك ده ويبان معاك ده. باشمهندس، باشمهندسة زهور بتقول ريسبشن، باشمهندس بيقول ريسبشن، تمام. باشمهندس محمد أبو بكر بيقول الأول، طب الأول ريسبشن ولا غرفة نوم؟ باشمهندس محمد أبو بكر، باشمهندس أحمد متولي بيقول ريسبشن، تمام أوكي. جميل. باشمهندسة نهى بتقول المربع، أوكي ماشي. طيب أنا شايف إن كل متجه تقريبا لموضوع ريسبشن. بص يا باشمهندسة إيمان، كويس، سؤالي كويس جدا جدا، إيه الفرق أو إيه اللي يناسب الشغل بتاعي، المربع ولا الدايرة؟ المربع والدايرة كل واحد ليه شغله حسب الفرشة يا باشمهندسة. يعني مثلا هديك مثال على الكاد هنا، لو أنا هعمل الجزء اللي هو فيه الدايرة أو المربع والكلام ده كله، خلاص ببص للفرش بتاعي. يعني هنا لو الباشمهندس محمد أبو بكر حاطط لي مثلا سفرة مدورة، خلاص هخلي هنا الجزء فوق يبقى مناسب معاها مدور. فهمتيني يا باشمهندسة إيمان؟ يعني ممكن أخلي السقف فيه دايرة، خلاص، لو الفرش عندي فيه استدارة، خلاص، او الارضيه فيها سره مستديره. فهمتني يا باشمهندس ايمن؟ يعني دايما باخد السقف من لقطه متناسبه مع الغرفه نفسها، بيبقى مستطيل لما يكون الفرش عندي في الاوضه مستطيل او السفره مستطيله. واضح يا باشمهندسه؟
طبعا الريسبشن هيتقسم، بس لو احنا عملناها على الطريق اللي هم عاوزينه ريسبشن مش هيتقسم، هيمشي كله داير داير. وضحت يا هندسه؟ يعني انا كده همشي بيه داير داير. ما هو انا دلوقتي على السيستم اللي هم شغالين بيه ده كده اللي هو ده اللي هم عاوزين مستطيل، همشي داير داير على طول، ماليش دعوه بالدايره او الايه او المربع. لا انا هشتغل خلاص هنا بقى كنت عامله دايره، ده مناسب لايه؟ للغرفه نفسها وبعض الايه، حتى تلاقي مثلا ايه جزء الجرانيش مثلا ستاير فيها دوران كده، كنت استخدم كيرفات في الشغل بتاعي. طيب يبقى انا كده خدت الايه السقف بتاعي اهو. طيب المسافه بتاعت الجبسون بورد، معلش انا قفلت الصوره، بتبقى قد ايه تقريبا؟ يعني لما اجي اخد الجبسون بورد كده في الغرفه بتاعتي تمام، بتبقى قد ايه تقريبا؟ يعني بتبقى في حدود من 25 تمام سم لحد 40 سم، من 25 ل 40 حسب مساحه الاوضه. لو المساحه عندي واسعه وكبيره ممكن اخد 40 سم مرتاح، لو المساحه عندي الغرفه صغيره بقى 25 ممكن اوصل ل 30 بالعافيه قوي لما يكون الدنيا ايه، ها عشان بس يراعي المساحه لازم يكون في نسبه وتناسب تمام في الجزئيه بتاعتي دي. طيب تعالى هنا الجزء ده كله سهل جدا، هو اعمل له كده اوفست واقول له تعالى خلي لي كام يا سيدي 40 سم كده، اعتقد 40 سم كده واضح قوي ان هو مناسب جدا تمام. عايز تكبره على 40 سم براحتك انت حر، فهمنا كده باشمهندسين؟ اوكي تمام. طيب في بعض النقاط الثانيه بقى، واحد يقول لك ايه طب انا مش عايز الكسره دي خليها في الحيطه، انا عايزها كلها تمشي بايه بمستوى واحد، براحتك دي ترجع لك برده. واحد يقول لي طب الكسره دي انا ممكن اقول لك في الكسره دي لا اقفلها لي، اقفل لي الجزء ده كده عندي تمام، ما يبقاش فيه الكسره دي خلاص. الجزء ده برده ممكن انت بالنسبه لك تكون شايفه مش ظريف، تقول لا والله بدل ما اعمله كده لا انا عايز ايه اخلي كل ده خط واحد تمام، فبتقرب للمتوسط ما بين الاثنين، يعني تيجي في النص هنا كده وتمشي الخط ايه عدل. برضو انت ترجع لك التصميم بتاعك انت عايز تعمله ازاي، تحبه نسيبه زي ما هو كده ولا نعدل شويه التعديلات البسيطه دي؟ على فكره انا بشرككم لان ده مشروع احنا بنظبطه مع بعض، فانا عايز في الاخر النتيجه تكون بناء على اتفاقنا مع بعضنا في النقطه دي. طيب حلو قوي، يبقى كده 40 سم اي ثينك ان هو كويس مناسب مش وحش، 40 سم معقول خلاص. الجزء اللي جوه ده هضطر اعمل له اكسبلود عشان اعدل خلاص، وهعمل لك كده هاخد بقى ايه امر الايه الفيلد بتاعي الجميل، وهقفل بقى بيج اجزاء دي كده تمام، واشيل بقى الخطين دول شكرا مش عايزهم، ده وده ديليت خلاص. يبقى انا قفلت الكورنر ده كده. طب هنا كل ده تمام تمام تمام، هنا بقى ممكن ايه احسب على 40، يا اما اخد على اللي بره ده اقفل بيه على طول، يا اما اخد على المتوسط، المتوسط اللي هو ايه ياخد ده كده كوبي تمام من هنا لحد نص الخط ده كده فاهمينه. يبقى انا خدت ليه المتوسط ده وده يكمل معايا على طول من هنا لحد هنا، نشيل الخطين دول خلاص كده شكرا مش عايزهم تمام اوكي، وبقى قفلت ايه الجزء ده من هنا لهنا، بقى الخط من بره ايه كله شكل حته واحده. ليه انا ممكن الجا كده؟ ممكن اعمل كده ليه؟ لان ممكن الكسره دي لو انا حطيت كورنيشه هنا الدنيا تبوظ معايا، يعني الكسره دي لو حطيت كورنيشه الدنيا تبوظ معايا. واحد يقول لي تاني يقول لا انا عايز الكورنيشه هنا تبقى ماشيه مع الكورنيشه اللي تحت، براحتك زي ما انت عايز، ما عنديش ادنى مشكله خالص، بمزاجك وتقسيماتك زي ما قلت لك انت ايه بتحدد الشغل اللي انت عايزه ايه زي ما انت عايز. اعمل لك كده موف برضو ارحله ايه من هنا لهنا كده كده ها، واقفل عليه طبعا كل ده برضو هترحل تمام، ده كده اشيل بقى الخطوط دي كلها كده خلاص، اخليه كلها ايه خط واحد تمام ماشي. نقفل بقى ده كده مع ده اهو. باشمهندس عماد جروب الواتس حد من الاداره ممكن يبعته لك دلوقتي حالا باشمهندس، واقول لك كده اهو. يبقى انا كده ايه قسمت زي ما انتم شايفين كده، الجزء اللي جوه اصبح كله ايه قطعه واحده غير التقسيمات الايه اللي جوه بقى كل المجموعه دي كلها. باشمهندسين اي حد من الجروب الاداره يا جماعه يتابع باشمهندس عماد عشان كطالب الجروب بتاع الواتس، واعمل كل ده ايه جوين رجعته تاني. يبقى انا عندي كده الجزئيه بتاعتي اهي بتاعت الجيبسون بورد زي ما انتم شايفين كده باشمهندسين. يبقى انا كده عملت جزئيه الجيبسون بورد بتاعي خلاص تمام، وممكن بالمره وانا واقف هنا اعمل السكشن بتاعه، واقدر اعمل كمان الجزئيه بتاعه الاضاءه تمام، عشان مش مهندسين كانت بتتكلم في النقطه دي برده. خد بالك بص شوف الكاد معتمدين عليه بعض ربنا سبحانه وتعالى في شغل كتير قوي ازاي، يعني تقريبا معظم شغل اللي احنا عملناه عاملينه بالكاد تمام. طيب خلصنا كل الكلام ده كله، طب تعالى بقى ان ايه نشوف مثلا اي سكشن كده ممكن افتح اي حاجه عندي كده فيها ناخد فيها اي سكشن كده ولا حاجه، اي سكشن لفورمه، اي فورمه تعجبك ناخد منها سكشن. ليه كورنيشه نفتح كده اي حاجه بسم الله ماشي شكرا بسم الله الرحمن الرحيم، اي زي اي حاجه اي برامج اي حاجه ناخد منها اي كورنيشه، اي حاجه ناخد منها كورنيشه بسم الله الرحمن الرحيم، مفيش اي حاجه فيها كورنيشه خالص
اي حاجه فيها كورنيشه. كورنيشه بسم الله. طيب ممكن يكون مش في بتاع. طب ثانيه واحده نفتح بس البلوكات في الكاد. هنلاقي ان شاء الله عندنا سكاشن كتير. بلوكات بلوك بلوك. ايوه بسم الله. فين بقى عايزين البلوكات؟ فين؟ بسم الله بسم الله. اي حاجه فيها برمق ماشي. ممكن برمق ما عندناش مشكله. ناخد اي حاجه اي كورنيشه في برمق ما عندناش مشكله فيها يعني. ممكن نفتح حتى البرامق دي دي او دي اي واحده منهم. ناخد اي كورنيشه. نختار بقى كورنيشه ناخد انهي واحده في دول. دي ولا دي ولا دي ولا دي ولا دي. اعتقد دي ممكن كويسه. النقشه دي كويسه ولا ناخد هما دي دي زي دي. القعده بس دي اللي مختلفه معانا. طب لو انا خدت القعده دي كده ماشي مع حاطط بقى ده طبعا كده مع ده كده وخدته كده كوبي. طبعا الحاجات دي كلها احنا بنجيبها جاهزين جاهزه على طول. ببدا ايه ما بنتعبش نفسنا فيها. الحاجات دي كلها بتيجي كده جاهزه. بناخد اي كورنيشه تعجبك ماشي. وده لو عملنا لها كده روتيت يعني عشان اشوف تخيلي كده ما هيبقى مظبوط ولا لا. يعني ممكن تكون كورنيشه كده. ايه رايكم يا باشمهندسين كده كويس؟ الكورنيشه دي كويس الكلاسيك ولا ايه؟ ها ايه رايكم؟ ماشي كويس. انا بس عايز اعمل بقى حته زي دي كده صغيره فوق تبقى هنا برضو. يعني اخد ده كده كوبي ماشي الحته دي كده عشان ما تبقاش بقى دي قافله كده فوق خالص كده. لا تبقى واخده برضو ايه موف كده سنه لفوق من هنا كده اهي ماشي. ونقفل بقى كده ايه الجزء ده مع ده. تمام دي كورنيشه مثلا كده. طبعا ما اعرفش ابعادها. نبص على ابعادها كده ثواني عشان برضو ايه ما ناخدش الكورنيشه ايه اي تاج. باشمهندس محمد هي كلها 13 سم حلو جدا يعني 13 سم معقول جدا. انهي تاج يا باشمهندس محمد اللي انت باشمهندس احمد سوري عفوا اللي انت عايز تعدله انهي تاج؟ التاج اللي فوق ده خلاص هعدلناه. اه تمام اوكي ماشي يا هندسه. طيب انا دلوقتي الجزء ده كده اخده كده كنترول سي واروح ارميه عندي هنا كده في عند باشمهندس ابو بكر كده جنب السقف كنترول في وهنزله فين؟ هو فين؟ اوفر قوي. طبعا واضح هنا بقى ان في مشكله عندي في اليونت يعني. يعني كل ده لو انا قيسته كده واضح ان اليونت عندي تبقى بشعه خلاص ما شاء الله تبارك الله. هتلاقيها مثلا حوالي مثلا ايه 130 متر خلاص 130 متر. فناخد كل ده كده ماشي كل الجزئيه دي كلها واعمل لها سكيل. طبعا انا ايه ممكن اللاين يبقى مقرف شويه بالنسبه لي فانا اقول له سكيل مثلا اخلي كل ده كام اهو ده كده 98 سم. لا اقول له صغر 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 كمان اهو يعني كده بحرك ايدي على فكره واقدر بقى ايه ممكن اعمل له كله بعد كده اللاين بعد كده كله. الاول بس افضل اعمل له جروب واقول لك اعمل لي اللاين مثلا كنت عايزه كله كام يا باشا؟ زي مثلا 13 سم زي ما كان اهو يبقى انا عايز كل ده واقول لك اللاين. فاكرين انتوا امر اللاين طبعا اللي احنا كنا بنتكلم فيه خلاص من هنا هنا لكده اهو تمام سبيس يس اوكي. يبقى ده عندي كده الجزء بتاعي ده اهو زي ما انتم شايفين بقى التايم كام 13 سم. اي ثينك ان هو كده بقى مناسب جدا للشغل عندنا حتى باين ايه النسبه بتاعته معقوله قوي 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 خلاص تمام كده يا باشمهندسين. حد عنده مشكله في اللي احنا عملناه؟ يبقى انا كده رحنا جبنا كورنيشه اي كورنيشه من اي حاجه لكن الكورنيشه دي محتاجه مني تعديل. هعمل لها كده انجروبت. ايه التعديل؟ ان انا عايز الاطار اللي بره بس يعني الخطوط اللي جوه دي كلها انا مش عايزها. فهمت حاجه؟ يعني الخطوط اللي جوه دي انا مش عايزها انا عايز الاطار اللي بره فقط لا غير تمام. عايز الايه الحيز الخارجي فقط. كل الخطوط دي انا مش عايزها او ممكن اعملها ترم يعني عندي ما عنديش مشكله اوكي اعملها ترم. كل اللي في النص ده انا مش عايزه. كل ده انا مش محتاجه. خلاص انا عايز الايه الاطار الخارجي فقط لان ده المفروض كله هيبقى سوليد بالنسبه لي. تمام كده يا باشمهندسين؟ واخد كل ده اعمل له ايه؟ ها جوين وارجعه يبقى كتله واحده كده بالشكل اللي انتم شايفينه ده. ولو في اوفر كيل لو انتم فاكرين امر الاوفر كيل تمام اوكي. لو في اي اوفرلاب بتشيك بس ما يكونش في اي اوفرلاب يدين. ادي السكشن بتاعي خلاص ممكن استخدمه بقى في نفس المكان في الاتجاهين فوق وتحت بالنسبه سوري الفورمه الداخليه والفورمه الخارجيه. حلو جدا. طيب يبقى كده دي ايه الجبسون بورد وادي السكشن بتاعه. طب انتوا محتاجين اي حاجه ثانيه في النص نعملها بقى؟ محتاج اي حاجات ثانيه تعملها مثلا في الجزئيه دي؟ ممكن نحط مثلا شغل جبس مثلا ولا حاجه او سورر جبس للجزء بتاعنا ده. ده ما عنديش مشكله ممكن نظبطه. طيب عندي برضو الاضاءه محتاج اوزع اضاءات ماشي عايز اوزع سبوتات ماشي بالمره بقى. فانا اقول لك مثلا تعالى لي من الميد بوينت دي تمام كده حط لي هنا سيب مثلا سيركل سبوت كده
تمام، ده التوزيع عندي كده. ما تمام يا باشمهندس ايمن، ده هيتحط بقى، بس هيتحط بقى فورم جاهزه، فهمتني يا باشمهندس؟ يعني ده هيتجاب فورم جاهزه نحطها بلوكات يعني. تمام يا هندسه، دي هنجيبها عندنا، دي بلوكات ان شاء الله هنستخدمها، هتبقى جاهزه على طول عندنا. زي مثلا سي لو فتحنا الماكس كده هنلاقي في عندنا في الموديل حاجه اسمها البلاستر، بقى عندنا الجزئيه دي هتبقى موجود. اه طبعا في الماكس، اه ده فيه اهو برضو، سوري افهم فين، بسم الله. موديل هتلاقي في عندك هنا اهو، في جزئيه الكلاسيك. فين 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 فين، هتلاقي هنا كتير قوي، تبقى فورم وحاجات كده جبسيه موجوده. لا موجود، موجود كل الكلام ده هتلاقيه موجود ان شاء الله. تمام، خلينا بس ايه نخلص النقطه عشان ما اشرحش الظهر على حاجه لسه مش وقتها دلوقتي. اوكي هندسه، بس موجوده هنشوفها هنعملها ان شاء الله مع بعض. طيب هنوسع بس الاضاءه بتاعتنا. انا شايف ان الجانب ده، الجانب ده تقريبا، خد بالك احنا بنتكلم في توزيع اضاءه، يعني الجانب ده بتاعي مثلا المفروض من هنا لهنا كده خلاص، اوكي، حوالي 3 متر، يعني اعتقد ان انا ممكن يكون في 3 سبوتات، اوكي. وخد بالك برضو الموضوع مهم جدا بالنسبه لدي كمان، التوزيع بتاعتك هنا ماشي، يبقى في سبوت 2 3 خلاص، فاعتقد 3 سبوتات معقولين قوي، عشان كده وصلناها بالنص. فاخد مثلا سيركل، السبوت بتبقى حوالي مثلا 7 سم، فاقول لك 3 سم ونص، سوري عفوا ده 35 سم، معلش انا نسيت اللي كده، يبقى 3 سم ونص، يبقى بتكلم في 0.035، ده السبوت بتاعك. تمام خلاص، وهرحله في ال 3 و7 ده مثلا سي متر كده ومتر كده، فانا هاخد لك مثلا ده كده كوبي من السنتر، اطلع بيه مثلا كده متر خلاص، وكده متر، اوكي كده يا باشمهندسين. تمام، اعتقد كده بالنسبه للسبوتات الدنيا توزعت بالنسبه لنا، مفيش فيها مشاكل. الجزء ده ممكن اتحط فيه طبعا المسافه دي، لان خد بالك انا بتكلم هنا هيبقى فيه بارتيشن فاصل، تمام صح كده يا باشمهندس ابو بكر؟ فهنا المسافه متر 48، اي ثينك هو بيبقى سبوت واحد في النص، يعني اخد واحد من دول كده كوبي، تمام سبوت هنا كده، نقفل بس القرص واحط لك سبوت مثلا هنا كده سيف في النص، تمام تقريبا، وواحد هنا تحت في نص العمود كده، وهنا اعتقد ممكن نحتاج لحظة يا باشمهندسين، مش الصوت ده مش من عندي أنا، في حد عنده المايك اتفتح. طيب ممكن أحط هنا مثلا سي 2 كمان، ناخد ده كده، أنا بوزع كده تقريبي وبعدين أظبط الإيه المساحات بتاعتي أو المسافات. آخد مثلا سي 1 هنا خلاص، وواحد هنا، أوكي كده يا باشمهندسين. وممكن أحط واحد هنا برضو سي، تمام مثلا كده أهو في المنتصف، واحد هنا تمام. وبدخل الباب بقى، ممكن، لا ممكن ايه، سيبك من الجزء ده دلوقتي خلاص، خلينا منه، تعالى الناحيه الثانيه. هنا فوق باب البلكونه مش هعرف احط سبوتات، ممكن احط مثلا سي هنا في الجزئيه دي كده، مثلا سي هنا عشان المسافه دي كبيره، ممكن احط سبوت هنا كده وسبوت هنا ماشي اهو. ونيجي على الجزء ده كده نحط بقى السبوتات بتاعتنا، مثلا دي واحد، طبعا انا بوزعها كده تقريبا برؤيتي للموضوع، يعني انا بوزعها كده تقريبا للرؤيه للمسافات والابعاد اللي انا ممكن ابقى عايز اوزع فيها مثلا كده. تمام، طبعا بقى الحاجات دي كلها محتاجه تظبط الابعاد بتاعتها شويه خلاص، تقسيمات يعني ممكن تروح شويه. جروب الواتس اتبعت باشمهندس اللي كان بيسال، باشمهندس اسامه يعني مشكورا بعته لنا اهو. لو انا اخذت مثلا لاين كده ما بين ده ومشيت بيه على طول كده لحد هنا، لو مشيت بيه كده عدل على طول ستريت عشان اظبط الايه الجزء بتاعي يبقى تمام، ابتدي اسقط بقى كده ايه ده عشان اظبط الايه الاسبوتات يبقوا على اتجاه واحد، بسقطهم بقى زي ما انتم شايفين كده على الجزئيه بتاعتنا اللي احنا بنتكلم فيها دي اهو كده، ده تمام ماشي مظبوط، وده هيبقى مظبوط كده، وابتدي اقيس ايه اقيس المسافات ما بينهم بالظبط. تمام، كل جزء ده كده اي ثينك ان هو محتاج يترحل شويه في النص. طبعا انا عملت كل الحاجات دي مانيوال سريعا، فانت ممكن بقى انت ايه بتوزع النقاط دي. انا عارف ان الموضوع ده ممكن يكون مجهد شويه في الشغل، لكن ده اساس شغل احنا بنشتغل بيه بالسيستم ده اهو. ادي كده مثلا سي النقطه دي كده ظبطناها تمام، ودول بنوصلهم برده الاثنين مع بعض الى اخره من السبوتات اوكي، والمسافات ما بينهم. ادي جزئيه السبوتس بتاعتي او الاضاءه بتاعتي. طبعا هنا فوق البلكونه غالبا هيبقى فيه ستاره طبعا، فما فيش عندي ايه اضاءه، بيبقى فوق ستاره. عايز تحط اضاءه اوكي، اتس اب تو يو يعني. طيب ده يفكرني برضو بحاجتين تانيين، ان عندي جيب ستاره صح؟ انا عندي هنا جيب ستاره تمام؟ خلاص اوكي؟ وعندي هنا فوق الباب وعندي هنا شباك، يبقى عندي بيوت ستاره، فاكرين الموضوع ده ولا نسيتوه؟ تمام؟ انا عندي شباك فين؟ اهو، فالشباك ده فوق منه ستاره صح؟
وهنا على الباب في ستاره، وهنا على الشباك ده في ستاره. اوكي ماشي، يبقى انا كده عندي ثلاث بيوت ستاره، بما ان احنا بنشتغل بقى في التفاصيل دي كلها. طب بيت الستاره قد ايه؟ حوالي 20 سم، يعني انا المفروض اخد كده ريكتانجل. الشباك ده كان في كام يا باشمهندسين؟ كان متر ونص تقريبا، صح؟ متر ونص، تمام. يبقى ناخد كده ده متر ونص، اعمل كده ريكتانجل. في حد لسه ويتنج؟ معلش عفوا. امبيانت اول، فانا ممكن اخد لاين كده واطلع بيه مثلا سي 20 سم وامشي بيه كده سي، اخليها كام بقى؟ متر ونص، اخليها 2 متر بقى ستاره، ونتكلم في كده 20 سم. ادي الايه؟ الجزء بتاع بيت الستاره بتاعنا يا باشمهندسين. وعشان نسقطه لازم نسقطه في النص برضو كده عدل 20 سم، هيظبط معانا البعد بتاعنا. طيب هناخد المجموعه دي كلها كده موف من الميد بوينت هنا للميد بوينت هنا يا باشمهندسين، اللي هي اللي فوق دي كده. فين الميد بوينت بتاعتنا؟ عايزين الميد بوينت، المفروض الميد بوينت دي اهي خلاص. وكل ده يترحل موف من هنا ينزل ايدل على الجزء اللي تحت، كل ده بيت ستاره. يبقى انت كده خد بالك بقى، الجبسون بورد ده لازم يطلع لبره شويه. عفوا يا باشمهندسين، فهمنا؟ لما كده عندي بيت ستاره، اوكي؟ طب انا 20 سم كتير بصراحه، المفروض يبقى 15 سم، يعني حاجه صغيره كده. لكن انت عندك الجزء ده لازم ترحله لبره شويه، تمام؟ يعني ممكن اخد بقى ده كده ارحله لجوه كده موف، اخليه بس بدل كده انزل بيه زي مثلا 5 سم كده ولا حاجه، ماشي؟ يبقى ده ايه؟ البيت الستاره بتاعي، خلاص؟ لكن انا محتاج السبوتات بتاعتي تتحرك على الاقل بعيد عن الستاره 5 سم. عايز تسيبها زي ما هي براحتك، يعني عايز تسيبها كده وطلع مثلا ايه لحد هنا كده زي مثلا حوالي 5 سم، تمام؟ او اوصلها في المسافه بين الاثنين، يعني ممكن اعمل كده المسافه بالظبط واوصلها في النص، ما عنديش مشكله خالص. كل الحاجات دي نظام انت بتعمله لتظبيط شغلك، تفهمني؟ اهو في النص كده بين ده وبين ده، عايز النص ده اهو، خلاص؟ تمام؟ وادي بيت الستاره بتاعي، ما عنديش فيه مشكله خالص. دي بقى اقفل النطاقات بتاعتي دي كده، بكل ده جبسون بورد كده باشمهندسين، ادي جزئيه الجبسون بورد بتاعتي، تمام؟ خلاص؟ ومحتاج اعمل بقى ده مع ده. ها؟ ده في خط هنا ضاع، ماشي عفوا. هنعمل كده ايه؟ تريم، ناخد الخط ده كده ونشيل الحته دي كده، خلاص؟ بعدين ناخد بقى كل ده كده نعمل له ايه؟ جوين تاني، تمام؟ يبقى انا كده ظبطت الجبسون بورد بلس الايه؟ بيت الستاره. هنا نفس الموضوع في الباب، تمام؟ نفس الموضوع عندنا هنا في الباب. اوكي، هناخد اللاينز ده برضو نفس الموضوع هنعمله هنا كده. اعتقد هو كان نفس بيت الستاره، كان ممكن خدناه وعملنا له اللاين هنا، فهيبقى نفس الموضوع. الباب البلكونه عندنا حوالي متر 20، هناخد برضو 2 متر في ده. طب ما احنا كنا ممكن، ماشي اوكي. بولي لاين، هناخد نفس القصه دي كده اهو، نفس المقاسات بالظبط، نعملها بولي لاين كده بيت ستاره برضو اهو، وناخده كده موف كده اهو، ادي كده، وناخده كوبي. طيب اخد بقى ده كده اعمل لك ليه الاين، اخد من هنا لحد سي مثلا هنا، ومن هنا لحد هنا، ومش هسكله، اخليه كده مظبوط. اعتقد كده ممكن اوسطنه بالظبط شويه على الميد بوينت بتاعتي كده. ممكن اشتغلها كده بالزاويه التعامد، مش هتيجي مع الثانيه دي، صح؟ مش هتيجي معايا. طيب انا ممكن ارحل دي كده شويه، مش مشكله، يعني ممكن ارحل دي كده اللاين بتاعها، ايوه. امشي بقى كل ده كده موف من هنا، وانزل على الميد بوينت بتاعتي اللي هنا دي كده اهي، عشان اجيب باب الايه؟ البلكونه بالظبط. يعني شويه تظبيطات وشويه حاجات كده بسيطه بنعملها. موف، اطلع ده الشباك اللي هنا، خلاص. الشباك ده اي ثينك كان كام؟ ما كانش متر، كان كام الشباك ده؟ اعتقد متر 10. مش هنسى ايمان عايز تخلي الستاره كلها على قد الباب، مش مشكله، سهل جدا، ما فيش مشكله خالص. حاضر يا باشمهندس ايمان، والله ما انا مزعلك يا هندسه. يا سلام يا هندسه، تأمريني خليها على طول كده بحجم الباب كله اهو يا هندسه. باشمهندسه زينب بتسالني سؤال، بتقول لي مش فاهمه بيت الستاره، هو قصدك حضرتك انه بيبقى بارز عن الحيطه يعني ولا ايه؟ لا بصي يا باشمهندسه، في شغل المودرن هوريكي حاجه كده عشان تبقى واضحه بالنسبه لك. بسم الله الرحمن الرحيم. في الماكس، عايزين حاجه فيها ستاره. بسم الله، خش عليه بروجكت كده. فين البروجكت؟ بروجكت اهو.
جيب حتى لو جبنا الكلاسيك كده هتلاقي اعتقد ممكن يكون واضح فيها النقطة دي. بص يا باشمهندسة زينب، بصي كده اهو شايفة الستارة فين؟ اهي الستارة جواه. فهمتيها يا باشمهندسة زينب؟ تمام؟ هندسة فهمتيها كده؟ الستارة بتبقى ايه جوه الايه الجزء ده بنسميه بيت ستارة. فهمتيني يا هندسة؟ باشمهندسة زينب معايا؟ اوكي؟ اه فده بنعملها كده بيت ستارة، تبقى ستارة من جوه ما تبقاش بره بارزة عنه. ماشي يا هندسة، أي خدمة. نكمل شغلنا كده بقى. ايه قلنا كده عايزين بقى، اعتقد الشباك ده كان صغير شويه، فاي ثينك ان الشباك ده كان لو احنا عملناه كده هنعمله مثلا سي برضو اللي هم ال 15 سم، في اعتقد كان هو متر و15 فاحنا ممكن نعمله متر ونص على قد الشباك ونطلع كده 15 سم، وممكن اجيب مكانه من هنا اعرف مكان الشباك كان قد ايه تقريبا لو احنا قسنا مقاسه من هنا لحد هنا. احنا كنا رحلناه شويه باين يا باشمهندس ابو بكر تقريبا، اعتقد احنا كنا رحلنا الشباك شويه صح؟ رحلناه كام بقى؟ مش فاكر صح؟ شوف كده احنا كنا رحلناه كام؟ ده في الماكس صح؟ كنا بنيجي في الماكس. طيب سهل نبقى نظبطها في الماكس مش مشكله، خلينا ده كده حتى لما نعرف ازاي لو حبينا نعمل بيت ستاره في الماكس هو هيبقى متعب بس هنعرف نتصرف فيه. طيب واخينا ده تمام هنعمله كده موف عشان الباشمهندسه ما تزعلش مننا تقول لك لا احنا المفروض يكون ايه باب البلكونه كله تمام. فانا يا حاضر يا باشمهندس، يا سلام يا باشمهندس احنا ما عندناش اعز منك يا هندسه. تمام لاين كده ونطلع بالايه باللاينز ده كده ونقفل عليه، عفوا نقفل ده كده ماشي. لا انا عايزه عمودي عشان يمشي باراليل مع ده. طيب ادري هنسلح بدا كده شويه لحد هنا اهو كده طبعا الارسم ضيقنا شويه لحد هنا تقريبا اهو اوكي. يبقى دي بيت الستاره بتاعي كله، اقدر ادخله بقى زي ما انا عايز الجزئيه بتاعتي سيلكتد اهو كده بيت الستاره بتاعي اهو يا هندسه عشان بس ايه ما تزعليش مننا يا هندسه اي خدمه. تمام ادي بيت الستاره بتاعي اهو ماشي. تسلمي يا هندسه الله يبارك لك يا رب. يبقى كده بيت الستاره بتاعي اهو في الجزئيه دي، يبقى انا هاخد بقى كل المجموعه دي كلها اعملها تريم برضو عشان ده كله هيبقى فاضي بقى مفيش في حاجه، واخد كل ده طبعا ممكن بقى اقفل دي بس اعتقد مش عارف هتبقى ماشيه معاها كويس ولا لا، ما علينا خليها مش مشكله، واعمل كل ده ايه جوين خلاص. يبقى ده الجزء بتاعي اهو كده ماشي. طبعا ده اللي بنعمله في الماكس. كل الكلام اللي عملته ده بقى كده هتاخد بقى برده كنترول سي كنترول في واروح احطه فين؟ هنا اهو كنترول في. يبقى ده الايه الجيبسون بورد بتاعنا، عايز اطلعه كده على جنب شويه ما عنديش ادنى مشكله خالص. طبعا الدايمنشن بتاعه الكلام ده كله سيبك منه طبعا بيتغير عشان طبعا ما ظبطناش هنا دايمنشن. وادي السكشن بتاعي، هحط السكشن ده هنا اتاكد بس ان هو كده اوكي وكل ده مقفول. كل ما بين هايلايت كده بتاكد ان الدنيا عندي ايه مظبوطه عندي. لياراتي برضو بالمره خلاص. يبقى عندك هنا ايه في ليارات لسبوت تمام عشان ابقى عارف مكانها بس مش اكتر، وليرز لكورنيش كورنيش تمام اوكي، وعندي ليرز للسكشن او كورنيش سكشن عشان بس اميز بين السكشن والسكشنز اوكي كورنيش سكشن اوكي. اي ثينك ما عنديش حاجه ثانيه خالص يعني، واقفل بقى كل الكلام ده واحط بقى ايه ده الكورنيش بتاعتي او دي كورنيش اهي خلاص، واقدر اقفلها عشان اتاكد بس ان انا واخد السكشن بتاعي والكورنيش سكشن بتاعتي اهي اتاكد برضو انها فين اهي اوكي واقفل ده. وبعدين اخد اللايت سبوتس بتاعتي بقى اللي انا حاططها دي كلها السبوتس دي كلها احطها فين في السبوت هنا كده تمام خلاص. افتح كل لياراتي طبعا، خد بالك مهم جدا ان يكون عندك في الملف وداخل الماكس يكون مفيش حاجه هيدن ها ومفيش لاير مقفوله كله كده يكون مظبوط تمام. سيف بقى كل اللي عملناه ده ونروح نفتح برنامج الماكس تاني عشان نقفل المشروع بتاعنا ونبتدي نفرش فيه ان شاء الله. نفتح الماكس. طبعا كان في حد من الاعزاء كلمني مع حضراتكم في الكورس هنا بيسالني على نسخه ماكس، هي النسخه اللي عندي 17 وفي 18، النسخ عندي نسخ طبعا اصليه بس الفكره ان انا مش عارف ارفعها ازاي يعني، انا ابعتها له ازاي بالكراك بالحاجه فانا مش عارف. فلو في حد قريب مني في القاهره وحابب ياخدها ممكن يجيب فلاشه او حاجه، ممكن يشرفني في المكتب، ممكن اي موقع يكون قريب انا موجود فيه ممكن يشرفني يشرفني بفلاشه وياخد الحاجه على الفلاشه ما عنديش مشكله خالص. انما عشان ارفعها مش عارف بصراحه لان عندي نسخ الماكس كبيره قوي ممكن توصل ل 6 و7 جيجا، فطبعا عشان ارفعها على النت فموضوع صعب شويه يعني، هو باخد 6 7 جيجا بس، هو الموضوع عشان اقعد اعمل لينك والكلام ده كله فمش عارف.
فكان في زميل صديقي يعني يكلمني، فهي دي بس المشكله. هو من مصر يعني، هو صديق من مصر من القاهره، فاي ثينك لو كده مفيش مشاكل خالص يعني، انا مش متاخر عنه او مش متاخر عنكم. باشمهندس اسامه بيقول لي ممكن ميديا فاير، بس هي الفكره كلها برضو زي ما قلت لك المساحه بتاعته حجم كبير يعني، حجمات الماكس اللي عندي حجمها كبير، فاعتقد رفعها النت بس هيحتاج وقت. وانا مشكلتي ان انا ببقى طول النهار في الموقع، وفي بالليل باجي يا دوبك على ايه، على الشغل. واحنا والله احنا ببات في المكتب يعني، عايز اقول لكم والله انا احنا ببات في المكتب، فهي بس دي المشكله عندي في رفع كده. لو حد هنا قريب مني من القاهره من فريق العمل ممكن اديله النسخه وتولى، يبقى مشكورا يعني بصراحه، يبقى هو تولى النقطه دي، فبجد يبقى جزاه الله كل خير. لو حد ممكن اديله نسخه مفيش مشاكل خالص. طيب تعالى بقى، احنا كنا شغالين في انهي كان ده ولا ده مش فاكر والله. بسم الله. طب نعمل كده اوبن، نعمل كده براوز نشوف هو فين. كنا فاتحين فايل ما اعرفش راح مننا فين. انا نقلت الملفات كنت بجهزها. ماشي حاضر. بسم الله. بيم اريبيا عندنا هنا البروجكت بتاعنا. بسم الله. ابو بكر عشان باشمهندس ابو بكر ما زعلش مننا. تمام، ادي البروجكت اللي احنا كنا واقفين عليه اخر مره بفضل الله، والدنيا تمام زي الفل اهي. وعملنا البلكونه، عملنا 3 دي، والدنيا احنا كنا رحلنا فعلا الشباك اهو من هنا. تمام، حركناه كده شويه. تمام اوكي، ده كده مظبوط. على فكره النهارده كنت في الموقع برضو وانا شغال بلاحظ اختلافات كتيره شويه، بس والله بجد مش عارف اقول لكم ايه يعني. واحد يعني الرسم حاجه، احنا اشتغلنا على الرسم، بس الواقع للاسف في تعديلات شويه، في تغييرات في التنفيذ مش فاهمها، لكن ما علينا يعني، احنا بنلتزم باللي موجود قدامنا وخلاص. طيب هاجي بعد كده اعمل لك امبورت، وهجيب الفايل بتاعي اللي انا رسمه. انا حفظته فين؟ اعتقد انا حفظته هنا برضو. بسم الله. drawing one ولا بان؟ لا البور بانو. تمام، نفتح كده البانو. اوكي، زي ما عرفنا الطريقه بتاعتنا، وقلنا بس احنا بناخد فقط اللايرز فقط لا غير، ونتاكد ان انا في الميترز. واللايرز اللي انا عايزها مش عايز الزيرو، عايز البانوهات الكورنيش كده، الديف بوينت دي مش عايزها، سيكشن سبوتس وول، خلاص هم دول اللي انا عايزهم. واقول له بعد اذنك اوكي. نزلوا معايا، هم الراجل محترم جدا والدنيا زي الفل، مفيش عندي ادنى مشاكل خالص بفضل الله. تمام، طبعا ال 3 دي بقى ده الحيطان والكلام ده كله انا مش عايزه. تمام، اللي هو الماكس والتيراس والكلام ده كله مش محتاجه دلوقتي، والدور انا مش محتاج الكلام ده كله دلوقتي. ليه؟ انا عندي بقى اللي انا جايبه جديد ده، ده الشغل بتاعي بقى، ده اللي انا هشتغل فيه وده اللي انا مهتم بيه دلوقتي. حلوة، تعالى بقى كده، انا بشتغل هنا من التوب فيو مشابه للكاد يعني. خد بالك الاربعه فيو بورت بتوع الماكس مهمين قوي خلاص، بالذات ان انا في عندي حاجه زي التوب كده بيبقى مشابه جدا للكاد، فاقدر اشتغل فيه بسهوله غير الايزومتريك يعني. تمام، طيب تعالى كده كويس قوي، عندك خطين، ادي خط وادي خط، الاثنين هم مع بعض. تمام، ده جزئيه اللي هي الايه، الجبسون بورد شايفها. تمام، الجبسون بورد اللي انا واخدها دي كده من عشان نشوفها في الايزومتريك كده النتيجه بتاعته اهو. الجبسون بورد ده كده لو انا رحت مدينه هنا مثلا زي فاكر امر اكسترود. تمام، خلاص عملت الجبسون بورد، ايه رايك؟ بقول لك اديني الجبسون بورد السمك بتاعه مثلا زي 10 سم، ايه رايك كده؟ خلاص الجبسون بورد خلاص كده اخده احطه في المكان بتاعي، خلصت انا كده الجبسون بورد وانا حاطط رجل على رجل. ليه؟ لان شغلي معمول صح في الايه؟ الكاد. خلاص اكسترود، خلاص خلصت الجبسون بورد انتهى، لا اقعد بقى اوجع دماغي ولا الف ولا دور كتير في الموضوع ده. طيب النقطه الثانيه بقى بتاعت الايه؟ الكرانيش بقى. الكرانيش بقى قصه بقى يعني، الكرانيش دي هي مش قصه ان شاء الله، مش هاخد منها حاجه برده، الموضوع سهل قوي برده. هاجي كده في معلش الشات بس ممكن اجيبه من هنا كده شويه او اخليه تحت كده حتى. تعالى بقى مثلا في الشغل هنا بتاعنا برده من التوب كده، واكبر الفيو بتاعي. تمام خلاص اوكي. تمام طبعا تكبير الفيو برده من اللي هو من الت دبليو، في بعض الناس بتحب الكيبورد. عندك الجزء بتاع السكشن ده، سوري البانو بلس الايه؟ ها السكشن الصغير اللي احنا قلناه ده. تمام، يبقى عندك الاثنين دول، عايز السكشن وعايز البانو، الاثنين مع بعض كده السكشن والبانو اهم، واعمل لهم ايزوليت الاثنين. يبقى انا عندي سكشن وعندي ايه؟ بانو بتاعي. السكشن ده الحلو الجميل اللذيذ ده، لو طلعنا كده في الموديفاير ورحت واخد الامر بتاعي الجميل اللي اسمه سويب، خلاص خد بالك هم كلهم خدوا نفس الايه، بص كده اتفرج، نفس الايه، ها الاعدادات بتاعته، خلاص كلهم طلعوا نفس الايه الموضوع. خد بالك برضو ده عشان احنا مظبطين الكلام ده كله في الكاد، تعبنا في الكاد يا جماعه، ما راحش هدر يعني، تعبنا في الكاد طلع كويس يعني، ايه ما يعني ما تعبناش، بالعكس ده هو ساعدنا كتير قوي. طيب انا دلوقتي انا كنت عامل هنا واخد فورمه هنا غريبه شويه اللي هي حرف ال دي، صح؟ يعني هو من هنا لو انت خدت بالك واخد حرف ال اللي هي الانجل دي. لا انا مش عايز الحرف ده، انا عايز السكشن اللي انا عملته ده، ما انا عامله سكشن اهو. فنقول بعدين ذا كاستم سكشن وهولو بيك، انا عايز السكشن بتاعي اللي هو ده يا باشمهندس. هتلاقيه عمل لك الايه؟ كورنيش على طول بالشكل اللي سعادتك شايفه ده. تمام اهو شايفينه كده؟ ها؟ واضح؟
باشمهندسين اعزاء، واضح كده الدنيا دي ولا ايه؟ باشمهندسين اوكي؟ في امبيد؟ باشمهندس محمد بيقول لي تاني، حاضر حاضر عيني، يا سلام تأمر يا باشمهندسين. دلوقتي احنا خدنا الخطوط بتاعتنا اللي هي السكاشن اللي احنا جايبينها دي كده، اوكي؟ اهو. دي سكاشن بتاعتنا احنا متفقين وعاملينها في الكاد ان انا عندي الرسمه بتاعت البنوهات تقسيمه الحيطان اهي، دي تقسيمات الحيطان. صح ولا غلط؟ اهي. تقسيمات الحيطان. اوكي؟ تمام؟ وعملنا السكشن الصغير اهو. ده يبقى دي شكل الحيطه، تمام؟ اللي هيبقى عليه شكل الحيطه بتاعتنا. طيب انا باخد السكاشن دي كلها، انا عاملها كلها في لير واحد، فباجي على السكاشن هنا، خلاص؟ واروح اقول له بعد اذن حضرتك عايز اعمل لهم امر سويب. تمام؟ نمسح بقى الارم كده ديليت عشان ايه تبقى الدنيا كده تمام؟ اهو ادي الريتيبل بولي بتوعي اللي هي دي، واروح اقول له اعمل لي امر سويب. تمام؟ سويب واروح اختار، ها؟ هو بيدي من عندي هنا البيلت ان سكشن، سكشن من عنده، انا مش عايز السكشن بتاعه. اقول له كاستم سكشن. انا عامل سكشن من عندي انا، انا اللي عامل سكشن، فاقول له هات سكشن منين؟ هقول له بيك، التقطه او احدده لك. اقول له اهو بس خلاص. تمام؟ لما اجي ابص بقى هنا في الشغل بتاعي في ال 3 دي ولا ما غيروش؟ عفوا معلش. ده كده اه سويب اهو. ايه بقى المشكله اللي معاه؟ طب ايش لحظه واحده معلش عشان مش عارف ايه اللي حصل. اه ماشي، اقول لك كده اهو. تمام؟ اقول لك يوز سيكشن، اقول لك بيك، واختار له ايه السيكشن بتاعي اللي هو ده. هتلاقي عندك ايه الدنيا اهي ظبطت اهي، هتلاقي كل السيكشن بتاعك اهو. بص كده بصيت له كده من الجنب او من اي اتجاه اهو، ادي السيكشن بتاع حضرتك. بس السيكشن هنا هتحس انه مقلوب صح؟ تمام؟ ما احنا ظبطناه تاني عشان نسمع اهو، السكشن بتاعك مقلوب، ممكن واحد يقول لك اشتغله كده براحتك. يعني ممكن واحد يقول لك انا عاجبني الشكل بتاعه كده، ممكن واحد يقول لك لا يا باشمهندس اعدله لي لو سمحت انا مش عايزه كده، مثلا يقول لك ايه هاته لي وريه لي كده من تحت، بص اهو ده ده المفروض الوجه بتاعه. بالراحه كده اهو، فين الوجه بتاعه؟ عايز اجيبه بس كده، معلش طبعا ال 3 دي التعامل معاه شويه في الروتيت صعب، فقال لك ده الجزئيه بتاعتك هنا اهي، شايفينها كده ماشي كانه ايه حفر كده، اوكي مجوف. ممكن اقدر اعمل له ميرور خلاص زي ما انا عايز اكس واي بمزاجي خلاص تمام. ممكن احدد معايا البيس بوينت بتاعته، هنا بارز اهو شفتوه كده، هنا بارز اهو، واضح كده؟ واضح كده يا باشمهندسين؟ ما وضحش خلاص اوكي. بظبط له ها الفيو بتاعه السنتر، انا ممكن اجيبه بقى يمين شمال زي ما انا عايز، من اللي جوه من بره بمزاجك، بتحدد له الايه النقطه بتاعتك زي ما انت عايز. يبقى كده عملت الايه البانو بتاعي يا باشمهندسين. حد عنده مشكله او سؤال في اللي احنا قلناه ده؟ حد عنده اي سؤال في اللي احنا قلناه كده يا باشمهندسين؟ باشمهندسين الاعزاء ها وضحت ولا لسه؟ وضحت خلاص. يبقى انا كده عملت الايه البانو بتاعي زي ما انتم شايفين كده اهو، الدنيا عندي بقت تمام، مفيش ادنى مشكله فيها خالص. طبعا بتوصل بقى انت ايه حسب الوصلانه بتاعتك اللي عايزه، في النص في اليمين في الشمال في الداخل. طبعا خد بالك هنا بحدد نوع السكشن، يعني ايه نوع او سوري مكان السكشن، يعني ايه؟ يعني السكشن ده خد بالك من اوله كده تمام اهو، السكشن ده من هنا كده هيبقى على الحرف من هنا كله جوه للداخل، ولا من نص يبقى نصه هنا ونصه هنا، ولا من الخارج يبقى ايه كله طالع لبره هنا. تمام؟ دي النقطه اللي انا بحددها له من هنا كده، ممكن اقول لك في النص تمام او يمين او شمال حسب ما انت بتشوف الشكل اللي يعجبك، بتحدد ده المساحات بتاعت حضرتك. بص هنا تلاقيه مختلف، ده عن ده عن ده كده اهو، هنا وسط اهو كده في النص متوسطا، هنا كده رمى لبره تمام، هنا في النص كده انا بقول ان هو النص، اعتقد النص هيبقى افضل حاجه فيهم، يبقى متوسط يمين وشمال وحافظ على المساحات بتاعتي. يبقى انا كده عملت الايه الجبسون بورد اهو يا جماعه بمنتهى البساطه، البانوهات بتاعتي زي الفل اهي، مفيش عندي ادنى مشكله فيها خالص. حد ليه سؤال حتى الان؟ حد ليه سؤال حتى الان؟ حد ليه استفسار؟ طيب يبقى احنا كده خلصنا الايه الجزئيه بتاعت البانوهات بمنتهى البساطه بفضل الله. ممكن نديهم بقى لون براحتك زي ما انت عايز، انت حر دي بتاعتك. طيب عايزين بقى نحط كل بانو من دول في مكانه على الحيطه، يبقى انا لازم افصلهم عن بعض. خلاص لازم ايه افصلهم عن بعض. يبقى افصلهم عن بعض ازاي؟ اقول له كده بالراحه بهدوء كده كل واحد من دول كده، اقول له بعد اذن حضرتك الاس بي لاين بتاعك ده كده، الاس بي لاين بتاعه لازم اعمله ايه ديتاتش. خلاص هو امر الديتاتش اللي احنا كنا اشتغلنا بيه قبل كده راح فين؟ تحت اهو ديتاتش تمام. واقول لك ايه ماشي مش مشكله، مش فارق معايا الخطوط بتاعته، ده برضه اعمله ديتاتش خلاص اوكي، وده ديتاتش اوكي، لان افصل كل حيطه لوحدها، هما الاثنين كلهم مش خط واحد ولا جزئيه واحده، فاخد برضه كل ده ديتاتش، وهنا برضه نفس الموضوع ديتاتش، وهنا خلي ده زي ما هو خلاص تمام اوكي. يبقى ده كده ايه هيبقى ده الوحيد اللي عندي سويب، وهقول له بعد كده في
البيفوت هو السبوت للبيفوت بتاع حضرتك تمام سنتر تو اوبجكت اوكي شكرا نفس الموضوع في ده برضو سنتر تو ايه تمام واخد ده برضو نفس الموضوع عشان اوصلهم بقى بدل ما هم كانوا جروب واخدين سنتر واحد عشان اعرف احركه على الحيطه واعمل له محاذاه كويس جدا تمام هنا اقول له برضو سنتر تو بيفوت اوكي شكرا وهنا ده خلاص في السنتر هنا برضو اقول له سنتر تو بيفوت تمام اوكي شكرا وهنا نفس الموضوع لك سنتر تو بيفوت خلاص شكرا خلصنا كل الايه الحاجات دي كلها تمام طيب هاجي على ده بقى كده الجزء بتاعنا ده موديفاي واخد الايه الامر سويب ده كده كوبي عشان رايح دماغي واخش على ده اقول لك ايه بيست تمام انستنس واخد برضو على اللي بعده البيست از او ان انستنس تمام هنا كده اوكي بيستد انستنس انستنس يعني ايه يعني كلهم مشابهين او مرتبطين ببعض بحيث لو عدلت في واحد تمام المقاس يتعدل في الكل ما هو طبعا هم كلهم مرتبطين بنفس الريسبشن ونفس المقاسات فلو حبيت اعدل في اي واحد فيهم سهل انه يتعدل معايا في الكل افضل كتير جدا من ان انا اقعد اتعب نفسي واقدر اخد بقى كل واحد من دول اعمل له روتيت وانزله على الحيطه بتاعته يا باشمهندس وعشان موضوع الحيطه يريحني شويه ها بفتح عندي ايه فاكرين كان عندي اللاير كان انهي فيهم اللي كان فيها الوول صح كان في عندي الوول دي ايوه اهي بالظبط كده كده اقدر اظبط الحيطه بتاعتي ان انا اسقط ده بالحيطه على طول مباشره سيبك بقى من الكلام ده كله بس عايز ايه ده بمقاس الحيطه بالظبط عندي كل حيطه عندي اعتقد دي برده محتاجه مني نقفل السكشن دي كده بسرعه عشان اعتقد دي برده تعملها ديتاتش برده نفس الموضوع عشان هم كلهم نازلين مع بعض ده برده كده ايه ده اللير بينو ماشي ناخد الوول دي ونعملها برده ديتاتش نفس الفكره اللي احنا عملناها عشان نفصل كل حيطه لوحدها اخش كده على الاس بي لاين بتاعها واختار كل مجموعه اقول له بعد اذنك افصلها لي لو سمحت لي وحدها خلاص باي كان اسمها بقى مش مشكله نفس الفكره في ده كده برضه اعمله ديتاتش اوكي عشان اخد الحيطه بالمجموعه بتاعتها واسقطها بعد كده بقى خلاص انا بدلت الخط ده لكن انا فقط بعرف منه هسقط على الحيطه ازاي او هشتغل عليها ازاي اتمنى تكون الامور واضحه والمعلومات بالنسبه لكم سهله باذن الله تعالى بقى نظبط البيفوت بتاعنا البيفوت ده طبعا من الحاجات المهمه بالنسبه لنا عشان نعرف نسقط على الحيطه كويس او نسنتر او نحرك الاوبجكت بتاعنا كويس نختار كده اوبجكت اوبجكت نقول له كله سنتر تمام سنتر وهنا برده سنتر تمام وهنا برده ايه سنتر خلاص خلصنا شكرا بتاكد بس ان كل واحد في مكانه خلاص كله زي الفل مش عندي مشكله خالص او كله في السنتر بتاعه خلاص كده خلصنا النقطه بتاعتنا دي طيب نفتح بقى جزء السكاشن بتاعتنا اللي هنا كل الشيبس دي كده ونعمل كل مجموعه من دي جروب لحد ما نسقطها في مكانها خلاص يعني كل المجموعه دي كده هنعملها جروب اهي عندك امر جروب خلاص ماشي اوكي والمجموعه دي كده برده جروب خلاص عشان بس اسقطها بعد كده ايه شفت بقى هو ده امر جروب هنا جاي اصلا زي ما قلت لك هو جاي من الماكس لانه ليه قائمه كامله اهي جروب لوحدها خلاص فهو جاهز اصلا او مؤهل لكده عشان التحركات بتاعتنا اللي احنا بنعملها دي يعني عندنا ديتيلز كتيره جدا في الجزئيه بتاعت الايه الماكس ده نفس الموضوع هقول لك برده ده جروب اوكي تمام بعدين اخد الجزء اللي فوق ده كده اقول له ده هيبقى ايه جروب خلاص انا كده باذن الله جاهز ان انا ايه اسقط بقى السقف بتاعي واسقط الايه الجبسون بورد بتاعي طب تعالى بقى كده نشوف نفتح بقى الوول الاساسيه بتاعتنا فين وول ماكس اهي خلاص دي الوول بتاعتنا ابتدي بقى اسقط بقى واحده واحده ونشوف كده نبدا كده بسم الله الرحمن الرحيم عايزين دي خلاص دي محتاجه منك تعمل لي مني روتيت 3 دي الاثنين جروب مع بعض يبقى عندك عندك روتيت خلاص واظبط الروتيت بتاعي على زاويه خلاص كام ها كام الزاويه بتاعتي لو بتكلم في الزاويه الانجل بتاعتي ممكن اظبطها على 90 درجه على طول ماشي بحيث ان انا مجرد ما بعمل روتيت كده على الاكس ده خلاص عفوا لف الثاني مني اهو كده خطوه واحده بس اهو خلاص 90 درجه فهمنا كده واقدر اجيب برده ده كان ايه بقى ده محتاج برده كده يتلف كده 90 ايوه ويتلف كده عشان يبقى ماشي مع الحيطه دي كنترول زد بالراحه بس عشان ايه ما توهش الدنيا واخد بس 90 درجه فقط بس كده وده نفس الموضوع بوقفه كده على الارض 90 والفه كده 90 درجه عشان يمشي مع الحيطه خلاص في حاجه ثانيه في ده تمام هيبقى برده كده 90 درجه بس هيلف بقى ايه 180 درجه اعتقد هو كده تمام وده برده هيقف كده معانا وهيلف العكس كده عشان يظبط ايه يبقى وشه للداخل وده نفس الموضوع هيقف كده ويلف معايا كده. انا خليته 90 درجه عشان اخلص على طول ايه؟ يبقى ايه؟ تشغيله مره واحده وده طبعا عشان
خلاص انت فاهم بقى انت بتعمل ايه، فالموضوع بيبقى بالنسبه لك ايه اسهل، وعشان يبقى ايه بالامور بالنسبه لك سهله. بحركه كده وسقط كل حاجه بقى ايه في مكانها يا باشمهندس. انا اخد مثلا ده سي كده كده اهو، يبقى انا عارف الدنيا بتاعتي. اقول له تعالى بقى يا باشمهندس عايز اخد الجزء ده اسقطه فين؟ على الحيطه بتاعتي. اخده من الارضيه من فوق من راحتك زي ما انت عايز. خلاص اوكي. فاجي اقول لك تعالى شغل السناب بتاعي، والسناب بتاعي على الاند بوينت، بس يهمني الاند بوينت فقط تمام، اللي هي النهايه الطرفيه بتاعت البلان بتاعي. وهاخد بقى الجزء ده كله من هنا موف لحد الحيطه. شكرا انا كده سقطت الايه. بص كده على طول تلاقي الدنيا عندك ايه يا باشمهندس سقطت ايه مباشره مره واحده وخلصت. ممكن الون لك ده كده عشان يبان معاك مثلا باللون الغامق كده اهو، هتلاقي الدنيا عندك ايه، هتلاقي اللي إيه؟ شفت بقى الحيطه معاك عامله ازاي، سقطت على طول ايه بالخط دايركت في مكانها بالظبط. واضح الكلام ده ولا ايه تاني؟ مش مثلا ازاي واضح الكلام اللي بعمله ده؟ اوكي. فكل اللي بعمله ده كده تسهيل على نفسي في الشغل بتاعي. في برضك عندك البنود تاني ده ممكن اخده من هنا كده من تحت كده من الارضيه خالص واسقطه على الارضيه هناك تمام. سناب شغال معايا زي الفل مفيش مشكله خالص اهو، على الكورنر كده اند بوينت لاند بوينت اوكي سيبه هنا خلاص. ادي البنود بتاعي نزل على الحيطه 100 100 زي الفل مفيش عندي قد مشكله خالص. هجيب بقيه البنوهات بقى بتاعتي اسقطها طبق الابعاد اللي انا عاملها من هنا كده اهو تمام، واسقطها برده فين على الحيطه بتاعتي اللي هي فين اللي هي جوه الداخليه دي كده تمام. اهي ادي الايه النقطه اللي عندي الداخليه اهي اوكي تمام كده. وعندي برده الحيطه دي كمان اهو، ببتدي اسقط بقى الحيطان بتاعتي كده بالراحه البنوهات من هنا برده كده اهو. ادي البانو بتاعي اسحبه كده دراج ودروب لحد فين يا باشمهندسين لحد اول الحيطه كده احنا كنا مصممين. خلاص ادي كده البانو بتاعي اهو، يبقى الدنيا عندي ايه زي الفل في الحيطان بتاعتي. هنا احنا عندنا بقى مشكله صح، احنا عندنا مشكله احنا غيرنا مكان الشباك، فاحنا غيرنا مكان او الجزئيتين بتوع الشباك، فده هنضطر بقى نعمل له بانو هنا ولا ايه مش عارف. عايزين نظبط الحته دي، احنا كده ايه وقعنا في شر اعمالنا زي ما بيقولوا خلاص، فاتزنقنا في الجزئيه دي. طب نحط البانو ده الاول اوكي، ناخد ده كده، ده كان على العمود، فالعمود بتاعنا لحد فين بره ولا جوه؟ لا لحد بره هنا كده. ناخد بقى الجزئيه بتاعتنا دي كده من هنا لحد اول العمود ده هنا كده، لا العمود لحد هنا. احنا كنا بانيين طبعا احنا زودنا برضو حيطه صح، احنا برضو ايه احنا افتكسنا برضو وزودنا حيطه، واخدين بالكم انتم من النقطه دي تمام. فلا ده انا بتكلم على العمود يا باشمهندس ايمان، يعني احنا كنا زودنا الحته دي بتاعت العمود، احنا زودنا الحته دي العمود كان اخره احنا بوظنا حته. ماشي مش مشكله، هي متوسطه تقريبا، ممكن نرحلها جوه شويه تمام، يعني ممكن ناخد ايه ترحيله منها كده جوه شويه، ممكن نجيبها مش هتيجي طبعا اند، ممكن يبقى انا حركه كده شويه نوسطنها يعني اوكي. في عندي هنا برضه هم في اتنين هنا كمان، هم فين مش باينين، في اتنين جبسون بورد مش باينين هم فين، المفروض في اتنين جنب الشباك هنا صح، يبقى هم ممكن يكونوا هم الاتنين دول وانا مش واخد بالي، ولا دي بتاعت جنب الشباك وانا اللي نقلت دي من دي، انا مش عارف حاسس ان انا كده دي مظبوطه دي مظبوطه دي مظبوطه، ولا في حاجة مقفولة وأنا مش واخد بالي منها؟ في جروب مقفول؟ لا ده جروب تاني خالص تمام. أعتقد كده كله خلاص عندي شغال، مفيش عندي حاجة تايهة عندي. تيرس ده لا خلاص، ليرز سبوت لا، فرنيتشر دور لا، كورنيش سيكشن لا، سيلينج ده السقف، مفيش عندي حاجة تانية تايهة مش عارف ليه. دول قصدك دول بتوع شباك الأنتري الاتنين دول يعني. طب هنشوف كده، ده انا مش عارف وشه فين، وشه هنا ولا بره؟ اهو وشه بره اهو. ماشي ناخد ده كده من هنا، الشمس بيقول لي هنا دول بتوع شباك الانتري، هنجرب كده ونشوف. انا هحطهم بس كده الاول، وبعدين عايز الفه روتيت على الزاويه زي ما عملنا كده، يبقى وشه اللي جوه كده. عفوا عشان هو شغال سناب معاه، انا اشتغل كده اهو بس كده، وهنشوف دلوقتي ان كان هو مظبوط فعلا ولا احنا غلطنا في النقطه دي. فهنجيبه كده ونقول له سناب ونسقطه جنب شباك الانتري. لا هم مش بتاع شباك الانتري هندسه للاسف، ده مش بتاع شباك الانتري، ده مش بتاع شباك الانتري هندسه. فنرجع كده كنترول زد تاني ونرجعه مكانه خلاص اوكي، كنترول زد تاني نرجع مكانه. يبقى اعتقد انه ممكن ناخد ده خلاص، ناخد ده بقى خلاص مش مشكله، اللي هو البانو ده ونحطه جنب الشباك، ممكن يكون بتاع شباك الانتري اعتقد، يعني ممكن ده يكون هو ده بتاع شباك الانتري اي ثينك يعني هنا. هو ده بتاع شباك الانتري هندسه، فهمتني؟ ده بتاع شباك الانتري ماشي. وناخده كده برضه هنا من هنا كده شيفت الجميل بتاعنا نحطه هنا كده اوكي، يبقى ده شباك الانتري انستنس اوكي. يبقى احنا كده حطينا شباك الانتري
تمام، عايزين بقى بنوه هنا تحت كده صغير برضو زي دول كده، ممكن ناخد واحد من دول كوبي نجيبه هنا نحطه تحت الايه، ولا ده بقى ستاره مش مشكله. يبقى كده ده بتاع الايه الشباك بتاعنا. يبقى العمود ده فين بقى؟ فين هكتب ده بتاع العمود والجزئيتين بتوع الحيطه بتاعتنا. يبقى ده ممكن يكون ده بتاع العمود، يعني ممكن ده يكون ده بتاع العمود. نلف بقى كده، نلف بس السناب عشان ما بلاش مشكله، نحرك ده كده اوكي، وناخد بقى السناب بتاعنا تاني وناخده من هنا موف، ونقف على العمود كده اعتقد ده ده بتاع العمود صح، لو جبناه كده لا هو ده بتاع العمود بالظبط. يبقى ده بتاع العمود، وكنا عاملين نفس المقاسات دي فين؟ على الحيطه دي. بس طبعا الحيطه دي كده خلاص الموضوع بالنسبه لي اختلف، فانا محتاج اعمل لها بانوه مخصوص لوحدها. دي مشكله صح؟ دي مشكله. طب انا ممكن العب لعبه بس مش عارف هتبقى مش ظريفه، لكن نحاول. لو دي قد دي، لو انا سحبت دي كده هقول لك انا على فكره ممكن نحاول نعالج بيها المشكله دي. اسحب ده كده تمام، اقول له بس اعمل لي كوبي فقط ونعملها كده روتيت، يعني بحاول اعالج مشكله حصلت معايا بحاول تمام. واخد الجزء ده كده اعمل لك لي موف على السناب واقفل ده، واخدها من الكورنر ده كده ايوه لحد هنا كده تمام. طب طبعا هي كبيره جدا ماشي، فهنعمل ايه؟ ها ناخد امر سكيل بتاعنا الجميل خلاص ونسكلها كده شويه. فهمتوا حاجه؟ يعني بنتحايل شويه عن الامور ايه، بدل ما اقعد نرجع للكات تاني ونرجع قلبنا، يعني اعتقد كده فل قوي. عايز تكبر شويه صغيرين او تتحرك شويه يمين تمام، يعني اعتقد ممكن تحتاج تتحرك منها شويه او تكبر سنه بسيطه قوي، يعني عايزه سنه تكاد لا تذكر، يعني ممكن نكبرها حاجه تافهه قوي يعني. بس كده اعتقد ممكن، ونفتح بقى كده السكيل بتاعنا تاني ونسحبها اعتقد هي دي كده، نطلع نحطها هنا كده تحت اهي، يعني ها معقوله الى حد ما اعتقد كده، يعني حاليا المشكله بحاجه بسيطه. ممكن نقفل السناب ونحركها سنه صغيره بس كده وخلاص، يعني نحركها كده موف شويه بس خلاص كده اول الشباك. بارك الله فيما رزق، حلينا مشكله. باشمهندس محمد ابو بكر بيقول لك كده رضا قوي. ماشي يا باشمهندس محمد، وهنعمل ايه بس؟ يعني ما انت على فكره الحاجات دي كلها انا عايزك تتعلم منها ازاي تحل مشكله تقابلك تمام. انت ازاي تحل مشكله بسيطه، هي مشكله بسيطه مش صعبه، لكن ممكن تحلها، مش لازم ترجع للكاد وتشتغل عليه. انا عملتها في الكاد لان في حاجات كان فيها اكتر من جزء تمام، زي ما انت شايف كده، وفي حاجات كانت جزء واحد زي الجزء ده تمام، اهو انا عملتها كده. وخد بالك انا ممكن اخد برضو دي واحطها هنا واصغرها، بس اعتقد هيبقى شكلها مش ظريف، يعني لو خدت الحته الصغيره دي على قد الحته دي بس كده هي عايزه بنوب. ممكن اعملها برضو كده، ممكن نحاول ناخدها كده نشوف هيبقى شكلها ينفع ولا مش هينفع. اعملها كده برضو شيفت تمام، ما هو احنا لازم نتصرف، يعني مش هنوقف الدنيا ومش هنوقف الدنيا كلها على حاجه احنا نسيناها او فاتت عننا سهوا يعني تمام، فهنتصرف يعني. على راي ما بيقولوا هنا في مصر، بيقول لك الجيش بيقول لك ايه اتصرف تمام، فمش هنغلب ان شاء الله. اصغرها كده يا سيدي اهو، واخدها كده موف مع السناب واحاول اسقطها كده برضو، مش هنغلب في حاجه باذن الله. احطها هنا مثلا كده في الجزء ده كده اهو، يا سلام بالظبط يا باشمهندس اهي، جت بالملي بالملي، شفت بقى اهو بالملي تماما سبحان الله، يعني كده بارك الله فيما رزق. ولو عايز تحط حاجه هنا كمان ممكن اخد دي كده احركها لك هنا جنب الشباك، ما عنديش مشكله خالص، بس طبعا هتبقى قافله كل دي ستاره، فانت اصلا مش هتشوف وراها ايه خلاص، فوجع دماغ. فاحنا كده هي بس كده عايزه دي مربع تحت كده ومربع فوق، بس طبعا موال تاني خالص بقى، مش مشكله عندنا خلاص كده. احنا الحمد لله فضل من عند الله خلصنا الدنيا بتاعتنا. طبعا انا بلون بس الايه الكرانيش دي كلها تمام، مش لحاجه اكتر، ان انا بحاول ابين لك ايه ان انا عندي هنا حاجه اضافي على الحيطه، يعني كل الحاجات دي كلها كده ممكن اديها مثلا لون مثلا بني كده غامق ولا حاجه خلاص كده. ده معلش عفوا كنترول اهو، نختار بس دول كده ياخدوا كلهم لون واحد عفوا واقول لك مثلا نفس اللون كده، مجرد بس تمييز فقط لا غير مش اكتر تمام اهو، عشان تبقى عارف ان في ايه عندي هنا كورنيش تمام، او عندي هنا بانوهات تمام اهي بس كده، واديها نفس اللون. خد بالك انا مش بدي ماتيريال، انا باكد عليك تاني، انا فقط بفصل عشان اوريك ان هنا في حاجه مختلفه خلاص، في حاجه هنا مختلفه. هنا برضه جزء تاني اهو، خد بالك اللي انا عملته كده ده نقطه مهمه قوي، ان انا نزولي
هنا بقى في الكاد لما انا عملت الحوائط بتاعتي تمام، عشان تبقى فاهمني انا برضو انا عملت ايه، انا هنا خدت الحيطه ورفعت مستوى الحيطه تمام في الكاد ماشي، عشان هبقى السناب بتاعي على الحيطه، يعني انا قسمت كده الحيطه كلها، ما اخدش بقى البالون لوحده وامشي واروح ادور هناك انزله ازاي، الموضوع بيبقى صعب جدا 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 تمام. طيب ادي كده خلصنا الجزئيه بتاعت الايه البانوهات، وارجع بعد كده على جزئيه الايه الماكس بتاعنا باذن الله. أي سوري السقف بقى خلاص، ده احنا مش عايزين الحته دي خلاص، ممكن اسيلكت كده وديليت مش محتاجها اوكي. والسكشن الصغنون بقى اللي احنا كنا بنعمله ده خلاص كده ديليت تمام، لان الماكس طبعا هو برنامج تقيل وبتلكك، فما بحبش ان هو ايه يتلكك معايا في حاجات كده، فانا ايه اي حاجه خلاص انا مش عايز استخدمها خلاص خلاص شكرا انا قفلت عليه. العمود ده ممكن عايز تحط عليه حاجه اوكي، عايز تخليه رخام اوكي، ممكن برضه عليه ده وتصغره عليه براحتك زي ما انت عايز، نفس الموضوع في العمود هنا اوكي، دي برضه بتاعتك مفيش عندنا مشكله خالص فيها باذن الله. طيب تعالى بقى في عندنا ايه تاني، في سيلينج خلاص اعمل الثانيه كنا جايبين فين اللي هو الجبس بورد كورنيش، الكورنيش ده راح فين؟ هو راح فين؟ اهو الكورنيش ده كده عايزين نسقطه بقى فين؟ عندي هناك صح؟ بس انا هاخده معلش يعني هاخد منه نسخه ماشي، وهقول لك ليه دلوقتي، هاخده كده نسخه منه تمام كوبي اوكي، واخد النسخه دي اسقطها عندي، اخد النسخه دي اقول له كده موف هات لي النسخه دي بعد اذن معالي جناب سيادتك، هات لي النسخه دي كده انا لو سمحت، وسقطها فين؟ على الايه البلاطه بتاعتي دي او على السقف بتاعي ده اهو كده في السقف هنا بالراحه كده بلقط الايه السناب بتاعي مظبوط ماشي. طبعا عشان في عندي هنا ايه كذا كورنر فعامل لي مشكله تمام، هو عادي شويه بس مش مشكله مش هيفرق معايا، ممكن اسقطه شويه من هنا من الجزء ده كده، همسك من هنا دي كده اهي موف واسقطها من هنا لحد ايه الكورنر ده كده اهو تحت تمام. يبقى انا كده حطيت الايه جيبسون بورد بتاعي اهو، لو بصيت من تحت كده شايف اهو، لو بصيت من تحت الدنيا عندك ايه مظبوطه، في حد كان امبيانت هنا؟ لا كله اوكي ماشي، ادي الجبسون بورد بتاعك اهو شايفه كده اهو كده الدنيا عندك ايه تمام مظبوطه، ما فيش عندنا مشكله خالص بايه بفضل الله خلاص. طيب حلو قوي. انا عندي هنا طبعا مشكله واحده بسيطه، ان انا طبعا عندي هنا في كاميرا هنا ما فيش كاميرا هنا باين كويس هنا، سوري البانو هنا باين كويس هنا، البانو تحس ان هو على القافل بالظبط، بس ده عشان عندي كاميرا يعني مش مزاجي، ف ما ينفعش ان انا طبعا اقل بالمستويات عنه، لكن هو ماشي كويس معقول ما فيش فيه مشكله. طب تعالى بقى يا باشمهندس عايزين نحط الكرانيش على الايه الاخ جيبسون بورد ده، ده تعالى نعمل عليه الكرانيش تمام. فعندي يا باشا كورنيشه جوه هنا ماشي على الخط اللي جوه ده صح، وكورنيشه على البره هنا صح ولا غلط؟ عندي كورنيشه جوه وكورنيشه بره، كورنيشه جوه وكورنيشه بره، هتقابلني مشكله في الكورنيشه اللي بره اللي هي دي، هتقابلني هنا لان هنا في كاميرا برضو مداريه جزء، هو لو انت واخد بالك في جزء داخل جواها، فالكورنيش هنا مش هتبان من الكاميرا دي، فدي محتاجه مني معالجه هنا خلاص، انما دي ما اللي بره دي ما عنديش فيها مشكله خالص باذن الله. طيب هنعمل ايه بقى؟ فين ال ايه يا عم؟ بسم الله ايوه اهو تمام، نيجي هنا على ده كده اوكي، ننزل بيه كده اهو. طيب انا خدت منها كوبي ليه هنا؟ هنا الكورنيشه دي، لان عايز المسار اللي هعمل عليه فين السكشن بتاعي، فين السكشن؟ بسم الله سكشن اهو، ادي السكشن بتاعي تمام، ادي السكشن بتاعي اللي انا واخده اللي انا جايبه من هناك، واعمل له كده نسخه ثانيه عشان الداخليه والخارجيه، واقول لك الاثنين انستانس عشان يبقوا الاثنين متطابقين مع بعض. الخطين دول في كورنيشه على الخط ده وفي كورنيشه على الخط ده، فانا محتاج الخط ده لوحده ومحتاج الخط ده لوحده ماشي، فانا اقول لك تعالى في الايديتبل بولي هات لي الاس بي لاين اللي جوه ده لوحده يا باشمهندس لو سمحت تمام، واعمل لك ليه ها نعمل لك ليه هنا ايه؟ حد فاكر من الباشمهندسين اللي معانا؟ نعمل له ايه؟ ديتاتش بس على كوبي، فهمت حاجه؟ ديتاتش بس ايه على كوبي، واخده كده على جنب خلاص خلصنا. هتبص تلاقي في ديتاتش كده خط لوحده اهو كورنيش 1 راح فين السكشن 1 سوري عفوا راح فين؟ شيب اهو تمام؟ واخد كده على جنب كده اهو. في حد سال سؤال ستاره هداري ماشي باشمهندس نصري بيقول لي كرييت لاين فروم توب فيو كرييتد شيب سويب، ممكن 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 كرييت لاين فروم توب فيو ماشي مفيش مشكله كرييت لاين، بس ده خلي بالك يا باشمهندس عشان اعمل كرييت شيب دي لازم يكون ده بولي لاين، فهمتني يا باشمهندس نصري؟ تمام يعني لازم يكون ده اديتبل او اديت ايبل بولي لاين تمام، فهمتني؟ ده مش اديت ايبل بولي لاين، ده مجرد بس اس بي لاين خلاص اهو، لو ده كده اس بي لاين واخد اكسترود فهمتني، لو انت حوله اديت ايبل بقى ماشي يمشي اللي انت قلت عليه ده تبقى 100 100 قوي فهمتني اوكي.
الله يعزك يا استاذنا، تسلم لي يا استاذ نصر. تمام، باشمهندس محمد زنون بيسالني، طب بص يا باشمهندس محمد ركز معايا تاني، انا عندي ده 3 دي اهو صح، الجزء ده 3 دي ماشي، اجيبه لك كده في 3 دي عشان يبقى باين اوضح اهو. خلاص انا عايز اخد خط ده مكان خطين، يعني اما اشيل كده الاكسترود هو خطين، فانا عايز اخد الخط اللي جوه، الخط اللي جوه ده، فباجي على الخطوط تمام اللاين واقول لك الاس بي لاين واختار لي الخط اللي جوه. طب انت عايز تعمل فيه، بقول له تحت كده هنا اعمل لي ديتاتش بس على كوبي، يعني ما تفصلش عشان ما تبوظليش الجبسون بورد، انا عايز منه نسخه بس، فاقول له ديتاتش كوبي، هتسميها ايه ايا كان بقى، وابتدي احركها كده هتلاقي ايه خدها نسخه وساب لك الاصل زي ما هو. فهمتني يا باشمهندس؟ لما قلت كده اكسترود اشغل اكسترود تاني هتلاقي ايه، طبعا هو ده خد معاه عشان هو خد معاه امر اكسترود تمام، فانا اقول لا انا مش عايز ده هنا، هو خد الاثنين مع بعض مش ما علينا. فهمتني يا باشمهندس؟ فهمتني عملت ايه؟ فانا لما جيت قلت له هنا بعد اذن حضرتك فين الشيب 7 اللي هو ده، لما اخد الشيب 7 كده هتلاقيه طلع لوحده تمام؟ اوكي يبقى انا كده خدت ده لوحده ماشي؟ طب انا خدت ده لوحده ليه؟ عشان اعمل عليه كورنيشه واسقطه فين؟ على الجزئيه اللي جوه. طب فين الكورنيشه بتاعتي؟ تعال ادي الكورنيشه اهي. طبعا يهمني ان الكورنيشه، خد بالك دايما دايما اقول لك ان الكورنيشه لازم تكون عمودي على السكشن، يعني لازم تعمل زاويه قايمه، فلازم سعادتك ده كده يتعمل روتيت على الزاويه زي ما اتفقنا يقف كده تمام؟ فهمتني؟ واقدر احركه بقى بالسناب على اي نقطه من الاند بوينت مثلا دي كده لاي نقطه هنا مثلا داخليه، لانه هبقى متداخل مثلا سي وليكن على اي نقطه اهو تمام كده يا باشمهندسين. يفضل دايما يكون عمودي على الايه، السكشن يكون عمودي على الخط بتاعه. طيب وهيبقى بقى عمودي لفوق ولا لتحت، يعني السكشن ده هيبقى لفوق ولا لتحت، دي حسب بقى ترجع لك انت. فهمتني؟ يعني انت عايز السكشن ده مثلا سي اقول لا موف انزل تحت كده عشان يبقى السكشن تحت كده، براحتك اهو. فهمنا؟ خلاص. طيب هاخد بقى اللاين بتاعي واروح اقول له اعمل لي سويب، واقول له لا بعد اذنك انا عندي ايه الشيب بتاعي اللي هو ده. خلاص؟ طبعا الشيب طالع هنا مقلوب لبره، شايفينه؟ طالع لبره كده. فاقول له لا بعد اذنك اعمل لي ايه؟ ها عشان يبقى لجوه يبان لي ايه؟ ها؟ ميرورد اهو بقى ليه؟ عملت له امر ميرورد اهو، شايفينه فين؟ اهو. ميرورد بقى شكله فين؟ اهو، شايف كده السكشن بتاعي؟ ها؟ اهو ادي الايه؟ الشغل بتاعي، ادي السكشن بتاع حضرتك. معالي جناب سيادتك ممكن اقول لك شيل الايه؟ الفيس اي جي دي كده اهي اهو. شفت بقى كده السكشن بتاع حضرتك؟ ادي الايه الفورمه الداخليه يا باشمهندسين، ايه رايكم؟ تمام، ادي ظهرت الفورمه بتاعتك اهي في التصميم الداخلي او في الكورنيش الداخليه بتاعتنا. تمام، اي خدمه يا باشمهندس ايمان، تسلمي. تمام، طيب تعال بقى نحط بقى الكورنيش بتاعتنا دي نسقطها فين؟ على السقف بتاعنا، الجبسون بورد بتاعنا. بس هنا خد بالك شوف السكشن فين، لما جيت اشتغل هنا هو قال لك انت التوسيط فين، ده في النص ولا فوق من الكورنر؟ بص من الكورنر ظبط معايا، هو شايفينه ولا كده؟ تمام اهو كده ماشي عليها بالظبط، على الكورنيشه بالظبط، ده اللي انا عايزه. تمام، هو ماشي على الكورنيشه بالظبط اهو، بالظبط كده هو ماشي على الكورنيشه. راحت فين؟ اهي خلاص، عشان يبقى ايه داخليه عندي، يبقى انا كده محاذاه عندي من الكورنر ده كده من فوق اهو. تعالى بقى ناخد كل ده ونحطه فين؟ في مكانه عندنا هناك، يبقى عندي امر موف بتاع جميل مع السناب بتاعنا الحلو، واخدها من اي كورنر كده اهو، واروح اسقطه فين؟ على الداخلي بتاعي في السقف عندي، فين السقف اهو، بروح كده بالراحه على الداخلي من جوه كده اهو، الكورنر فين اهو، واحط له الكورنيشه دي. طب ما تيجي كده نبص عليه من تحت كده ونتفرج، يا ترى احنا فلحنا وعملنا حاجه كويسه ولا الدنيا عندنا، عفوا معلش هو الزوم كتير قوي، مسلكت بس عليه كده ونعمل زوم كده اهو. يا سلام، ايه رايك بقى كده يا باشمهندس؟ اهو اظن كده الدنيا ايه بقت واضحه عندك في الداخل، واضح كده يا جماعه ولا في مشكله؟ تمام كده يا باشمهندسين، حد لاقي سؤال في اللي انا عملته؟ حد لاقي سؤال او استفسار؟ نفس الكورنيشه اللي احنا عملناها هي بالظبط اللي احنا عملناها. طب انا عايز نفس الكورنيشه دي تبقى هنا في الزاويه دي، بس انا حصل عندي مشكله ان هنا ان الجبسون بورد ده في كاميرا هنا واخده منه جزء، فلو جيت اعملها تلاقي الجزء ده داخل في الكاميرا مش هيبقى باين. الله يبارك لي يا باشمهندس، تسلمي الله يخليك. فانا اعمل ايه بقى دلوقتي؟ انا مضطر اعمل ايه؟ يبقى انا مضطر اعمل المسار بتاعي من هنا من الماكس، اعمل الباس بتاعي اللي انا همشي عليه من جوه برنامج الماكس. يبقى هعمل ايه؟ بهاجي من التوب كده تمام، هاجي من التوب ماشي، واقول له بعد اذن معليك بقى انا عايز الايه الحيطان بتاعتي اللي هي دي، خلاص ايه الحيطان فقط، انا عايز الحيطان دي، طبعا الحيطان معاها الكاميرا صح، واقول له اعمل ليها ايزوليت لو سمحت، وهرسم باص عليها بقى. يعني انا مضطر بقى ان انا دلوقتي اعمل باص على الحيطان دي كده من جوه وامشي عليها
انا خدت الحيطان كده واعمل له ايه ايزوليت يا سيدي اهو وامشي عليها من جوه اشفها بقى تمام هشفها بليه لاين عادي بقى ما هنعمل ايه ما مضطر بقى ما ايه ما عنديش حل تاني وهشغل السناب بتاعي وابتدي امشي بقى كده اه مش هجيب لك حتى الايه هي دي بقى رخامته امشي بقى كده اهو تمام اخد الايه المسار بتاعي الداخلي كده اهو كده ماشي كده اهو مضطر بقى انا ما عنديش حل تاني غير كده وامشي كده اهو واخد ده كده واخد ده وامشي على الباب كده انا عايز ده طب هو مش هيديني ده ليه الكاميرا هنا مش عامله تقاطع فمش داخله معاه طيب مضطر اطلع طبعا بيها كده ماشي اوكي مش مشكله وبعدين ابقى اظبطها لحد هنا كده بص حتى مش عايز تيجي هنا ايه ماشي هنعمل ايه احاول اجيبها تقريبا يعني كده احاول اجيبها كده تقريبا تمام خلاص واظبطها كده بالدرجة تقريبيا مش عايز تيجي هو مش عايز يجيبها اساسا مش معترف بيها الراجل الراجل مش معترف بيها خالص بيقول لك مفيش عندي نقطة هنا معلش عفوا عشان هو قفل مني تاني ما كملتش الخط بتاع للاسف ما كملش وطلع بايظ كمان عشان اعيده تاني عفوا عايزين ناخد لاين تاني واحدة واحدة كده ممكن نفتح بقى ايه اخد ده على 2 افضل وممكن امشي على نقول ايه بقى ممكن امشي على الفيرتكس ممكن امشي على البربنديكولار ممكن امشي على الميد بوينت الباوندنج بوكس بحاول ان انا اظبط الايجي والسيجمنتس يعني بحاول اجيب كل الحاجات عشان ابتدي امشي ايه باشمهندس بيقول لي هذا ما كنت اقصده بالنسبه لي باشمهندس نصري اه صحيح استنى ده انا عندي برضو في نقطة كمان استنى ده انا في عندي نقطة مهمة قوي انا عندي اصلا ده معمول بولي لاين صح ده بولي لاين تمام اعتقد ان ده معمول عندي بولي لاين صحيح كده انا ممكن من البولي لاين ده انا عامله بولي لاين لاخر مرة فاكر صح انا فاكر ان هو معمول بولي لاين فانا ممكن من البولي لاين ده خلاص اقول لك تعالى هنا صح انا كويس انا نسيت النقطة دي ماشي واخد الايجز كده على طول سيلكتد تمام اهو روح يعملها دلوقتي بعد ساعه بعد ساعتين وهي ياخد فلوس اللي بيقول لي بتدبسني في العربيه ليه؟ نسينا يا ريت ناخد بالنا من المايكات بعد اذنكم انا قفلت الصوت يا ريت اللي بيتكلم ياخد باله من كده الكاميرا والصوت لو يا ريت لو الله يبارك لكم حرصا طبعا على الخصوصيه يعني تمام ناخد بقى كل الخطوط دي كده اهي شايف كل الخطوط دي كده احنا بناخدها اهي كل الخطوط دي طبعا سيلكت ده عشان ايه اديتابل بولي بوضح تاني وده عشان ايه اديتابل بولي بنختار كده سيلكتد اهو كل الخطوط بتاعتنا الايدجز بتاعتنا اهي كده ونمشي معاه نختار الخطوط اللي احنا عايزينها وده الخط ده كده اهو طبعا نختار معاهم دول تمام اهو كده يبقى ايه سهلنا على نفسنا النقطه شويه ده عشان ايه اديتابل بولي بعيد تاني يعني ما عملتش الموضوع ده في الاديتابل اس بي لاين تمام عشان ما ايه ما فيش عندي الاوبشنز ده اهو اختاره كده كل ده كده اهو وده كمان اهو كده خلاص كده ايه ودي كمان اهي خلاص تمام كده كل الجزئيه دي كلها اللي احنا اخترناها البوردر ده كلها نقول له اعمل لي فيها ايه ها حد عنده فكره نعمل فيها ايه باشمهندسين اللي خدوا معانا الكورس قبل كده باشمهندسين الاعزاء محدش بيرد عليا باشمهندسين كنا بناخد ايه ها اقول لك كرييت شيب فروم ايه سيلكشن فاكرين كرييت شيب فروم سيلكشن اعمل لي شيب لو سمحت من دول لينير خطي واقول له اوكي وابتدي اخد الايه اللينير بقى بتاعي اللي انا عملته ده الشيب اللي هو ده وحركه بقى كده اهو طلع شيب لوحده اهو شفتوه كده قلت له اعمل لي بيه كرييت شيب ها ماشي فروم كده وابتدي اتحرك عليه بقى ها فاكرينه اس بي لاين كله ابتدي ايه اعمل له بقى امر الترمات بتاعتنا ترم اهو ترم وابتدي اشيل بقى ايه الزيادات بتاعتي كلها اشيل ده خلاص كل الزيادات اللي مالهاش لازمه ابتدي اعمل لها ترمات كده خلاص كل ده ترمات اهو كده اهو تمام اوكي كل دي ترمات خلاص كل الزيادات دي انا مش محتاجها اهو تمام كده يا باشمهندسين اهو كل الزيادات دي كده ترم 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 عادي خلاص في الاس بي لاين بعمل باص اهو بدل ما ارسمه خلاص يبقى انا كده خلصت كل الجزئيه بتاعتي اهو كده برده ترم اهو خلاص انا كده خلصت في هنا ترم برده اهي الحته دي كده اوكي خلاص انا كده خلصت الايه الجزئيه بتاعتي دي كلها اخد بقى الفيرتكس بتاعتي ابتدي اعمل لها كلها جوين كل ده كده اعمل له ايه سوري ويلد اكبر برده المساحه دي كده كلها قوي
اقول له كده ايه اعملي ويلد ده عشان اعمل ايه باص يعني تمام. شوف انا كنت بعمله في الكاد وانا قاعد كده مغمض عينيا، لا انا هنا شوف بقى طبعا بتعب فيه قد ايه عشان اقدر اعمل باص يعني تمام. كل ده ويلد اهو كده وكل ده ويلد ويلد اهو تمام، وهنا برضو ويلد تمام، وهنا ايه ويلد اهو. كل دي حاجات كده بقى تبقى من ويلد بقى النقاط دي كلها عشان نحول كل ده ايه خط واحد خلاص. كل ده عشان اجيب السكشن بتاعي اللي جوه في الجزء اللي عندي ده. كل ده كده اهو ويلد تمام كده يا باشمهندسين. اوكي اتمنى تكون الامور واضحه بالنسبه للنقطه دي. طبعا في نقاط زياده ممكن تشيلها يعني، ممكن النقاط دي ممكن بعد كده بعد ما اعمل ويلد ايه اقول له شكرا انا مش عايز النقاط دي خلاص، ممكن اعمل لها ايه ريموف عادي ما عنديش مشكله تمام. كل النقاط دي ممكن بعد كده ويلد خلاص ممكن اعمل ايه ريموف عادي بعد كده ما عنديش مشاكل خالص فيها باذن الله تمام. طب انا متاكد ازاي ان هو بقى كله ويلد ان لازم يكون في نقطه صفراء واحده؟ بص انا بقى في نقطتين صفر يبقى دي ما تعملش ويلد، يبقى لازم ارجع دي ويلد كده تمام، لسه اصفر يبقى دي كده ويلد فتتحولت ابيض. لازم نقطه صفراء واحده بس في الخط كله، فاكرين احنا الكلام ده قلناه قبل كده، لازم يكون في نقطه صفراء واحده بس. طب انا اخدت دول بقى كده تمام، رحت اعملهم ريموف خلاص او ديليت، فين ديليت بتاعتهم او ريموف بسم الله فين ديليت اهي. بص النقطتين ما عملوش معايا اي حاجه، خدت النقطتين دول كده ديليت تمام، يبقى انا كده الويلد بتاعي مظبوط. لو خدت النقطتين دول او الثلاثه دول كده قلت لهم ديليت ما عنديش مشكله خالص، مش هعمل لك اي مشكله خالص في الخط بتاعك. خدت النقاط اللي في النص دي كلها كده قلت له ديليت تمام. نفس الموضوع لو خدت الثلاثه دول قلت له ديليت اهو هنا بس عشان هنا كان النقطه الاصليه. طب ناخد الاثنين دول بس نسيب النقطه دي ديليت يا سيدي ها تمام. ممكن نعمل بقى دي ناخدها كده نحركها موف من هنا سناب على الاند بوينت من هنا لهنا خلاص اوكي. وناخد الاثنين دول نعمل لهم ايه ويلد خلاص. يبقى انا كده ايه ظبطت كل الخط بتاعي. في اي حاجه ثانيه تشال؟ لا مفيش حاجه ثانيه خلاص الحمد لله. يبقى انا كل ده ايه اصبح عندي ايه مسار واحد فقط لا غير تمام كده يا باشمهندسين. فهمنا النقطه دي. فانا كده من هنا رحت جايب ايه الباص بتاعي بتاع الكورنيشه بتاعتي زي ما انتم شايفين كده اللي هو ايه الداخلي. الباص ده هنعمل فيه ايه؟ نفس اللي عملناه في السكشن الثاني. فين السكشن بتاعنا؟ السكشن بتاعنا فين؟ كان في سكشن سكشن هنا فين؟ سكشن 1 اهو ولا ده مش ده؟ فين كورنيش سكشن اللي هو ده؟ فينه بقى ظهر؟ اهو اعتقد هو اللي هناك ده. نجيبه بقى كده جنب اخوه ونقول له تعالى بعد اذنك احنا محتاجينك هنا جنبنا ايه في الشغل بتاعنا. نيجي هنا في 3 دي نبتدي نشتغل عليه. اتفقنا ان احنا بنعمل له 3 دي روتيت تمام؟ خلاص ادي 3 دي روتيت على الزاويه بتاعتنا. اوكي وبعدين نعمل له سناب على موف ناخده من اي نقطه بقى من هنا او من هنا ونتحرك بيه. عفوا ده هيبقى 3 خلاص ده كده الاند بوينت اوكي. تمام واخده بقى من هنا كده وسقطه على السكشن زي ما اتفقنا في اي نقطه عليه، اي نقطه تعمد عليه اهي اي نقطه خلاص يبقى عندي ايه تعمد هنا اهو عليه ماشي. وناخد السكشن بتاعنا ده زي ما احنا قلنا كده اهو السكشن نعمل لي سويب ونقول له ايه هات لي بقى ايه السكشن بتاعي اللي هو ده خلاص اهو. ونبص على التركيبه بتاعته قلنا بيعمل له ميرور، بص الشكل بتاعه بره قول له لا اعمل لي الغي الميرور بقى لجوه اهو. اظن كده الدنيا واضحه جدا، اللون بقى فرق معاك وواضح جدا والسكشن بتاعك مظبوط، لكن انا عايز يبقى ده ماشي على السكشن بالظبط تمام. فبقول له لا اثبتوا لي ايه شباب كده ظبط معاك على السكشن بالظبط اهو تمام. وضحت اهو كده على السكشن بالظبط اوكي. كل اللي عملته ده بقى عايز اخده ايه احطه فين هنا واخد بقى كل ده كده بالموف بتاعي او بالايه جزئيه السناب بتاعي كده اهو واخده وسقطه فين جوه الحيطه دي بس من تحت اهو من جوه هنا كده لا من جوه هنا الحيطه دي اهي تمام. طب تعالى بقى نشوف كده لما نفتح بقى كل الكورنيش بقى بتاعتنا دي شيب ده ايه ده الشيب اللي بره واديني بقى عندك الايه الكورنيش سيكشن 1 خلاص ابص عليها بقى كده من الداخل ونشوف يا ترى احنا فلحنا في اللي احنا بنعمله ده ولا لا يا باش مهندسين ايه رايكم؟ لا في عندي حاجه غلط. ايه بقى الكورنيشه دي مش مظبوطه. فانا لو قلت له سويب كده لا طلعت بره. طب كده طب كده طب كده بظبط الايه الالاين بتاعها مش عايز يظبط معايا ليه بقى؟
ليه بقى الزبطه دي مش مظبوطه مع... اه سوري انا اسف، انا اللي غلطان في دي. تمام، ايه الغلطه بقى؟ ايه الغلط بتاعي فيها بقى؟ الغلط بتاعي ان انا ظبطت الكورنيش على الحيطه مش على الايه، مش على الجيبسون بورد، فده اللي عامل لي مشكله. فهمنا حاجه؟ يعني انا خدت الكورنيشه على الجيبسون بورد، لا انا ظبطتها على الحيطه. فهمنا؟ يعني بص الكورنيشه فين؟ الكورنيشه مظبوطه على الحيطه مش على الجيبسون بورد، فالمفروض ان الكورنيشه دي تنزل على الجيبسون بورد. فاهمني؟ يعني الكورنيشه دي تنزل على الجيبسون بورد كده تحت. اوكي؟ فانا كده ده اللي عمل عندي مشكله، يا عم خلاص بقى كده، اوكي سوري. تمام؟ اهو شايفين كده؟ المفروض تنزل المستوى اللي تحت. يعني المفروض الجيبسون بورد ده، سوري الكورنيشه دي تنزل على مستوى الجيبسون بورد نفسه. فده كده هيبقى عندي ده كده اوكي، لا بره كده يبقى ده كده زي ما احنا كنا شغالين، لكن انا عايز الكورنيشه تنزل عندي موف. ثانيه بس احاول امسكها كده من نقطه معينه. طب ما انا ممكن اعمل حركه لذيذه قوي اللي باشمهندس محمد بيتضايق منها، مش عايز تعمل عنده على الجهاز، ما اعرفش ليه. خلاص بعدين اخد الايه الكورنيشه دي كده موف بالراحه وانزلها من هنا، تبقى على ايه؟ على الجزء اللي تحت. مش عايز تيجي من اي نقطه دي، عايز اقفشها من اي نقطه. موف ايوه كده، ايوه اهي كده بالظبط اهي. فهمنا كده يا جماعه؟ يبقى لما ابص من تحت كده هتلاقي الكورنيشه اهي. تمام؟ انا ظبطتها على الحيطه للاسف، ما ظبطتهاش على الكورنيشه بتاعتنا. وضحت؟ اهي يبقى كده عندك ايه؟ اوه ده نزل كتير قوي، لا كده اعتقد مظبوطه عشان دي معموله الت اكس بس. خلاص اهي يبقى الكورنيشه بتاعتي اهي خلاص مشيت على ايه؟ على حدود الايه؟ ها البورد بتاعي من تحت، مش زي ما انا ايه كنت عاملها الاول اهي. وضحت كده؟ وضحت النقطه دي؟ يبقى انا كنت في الاول منزلها على ايه؟ منزلها على الحيطه، وطبعا ده مش مكانها الصحيح لان هتبقى في مستوى او في ليفل الكورنيشه الثانيه، فالكلام ده طبعا ما كانش مستحب. اوكي؟ ما كانش مستحب يا باشمهندس. دي الكورنيشه دي عملت كده ليه؟ ممكن ابص عليها كده، عايز ابص على دي كده لحظه. عفوا. اعتقد الكورنيشه دي ممكن تنزل لتحت شويه، ولا هي كده مظبوطه؟ يعني كده مظبوطه مش وحش. اوكي خلاص كده حلو، مش مشاكل خالص، بس حاسس انها داخله جوه الحيطه شويه صح؟ طيب ممكن تنك كده ولا كده؟ طب كده كده يبقى بس بحاول اظبط الكورنيشه شويه كده مظبوطه لو داخله جوه الحيطه، اعتقد كده مظبوطه صح؟ اه كده مظبوط تقريبا. تمام اوكي ماشي تمام كده يا باشمهندس. يبقى احنا كده عملنا البانوهات وعملنا الكرانيش بتاعتنا وظبطنا الدنيا. حد ليه اي سؤال في اللي احنا عملناه؟ حد ليه اي سؤال في اللي احنا عملناه كده يا باشمهندس حتى الان؟ ها؟ حد ليه اي استفسار؟ يبقى كده احنا عملنا ايه؟ ادي الكرانيش، وممكن نلون برده الكرانيش بنفس اللون غامق عشان تبين الفرق ما بين الاثنين، نديها برده لون غامق كده. تمام اهي ادي الكورنيشه دي وادي الكورنيشه دي، يبقى احنا كمان الكورنيشه وادي الايه السبوتات هتبقى فين؟ في النص. ها حد ليه اي سؤال في اللي احنا قلناه؟ حد ليه اي استفسار؟ طيب اي ثينك ان انا بتهيألي كده محتاجين الجبس بورد يكبر شويه، يبقى 40 سم ده صغير بتهيألي ممكن محتاجين يكبر شويه صح؟ اي ثينك يعني محتاجين ان هو يكبر على الاقل 10 سم كمان. يعني هي بس المشكله اللي عملت فيه المشكله، طبعا هنا حلو بس هنا عشان الكاميرا دي هي اللي صغرت الحته دي شويه. بيت الستاره اه صح، سؤال مهم جدا باشمهندسه ندى. نبص على بيت الستاره هنا، طبعا اه بيت الستاره عمل عندي هنا مشكله، بيت الستاره هنا عمل عندي هنا مشكله، يبقى انا محتاج اقطع اللاين ده من عند بيت الستاره ده صح. وجهه نظر سليمه يا باشمهندسه، يبقى انا محتاج اقطع بيت الستاره من عند الحته دي صح. صح كلامك صح، ومن عند البلكونه برضو صحيح كلامك مظبوط، لان انا ما راعيتش النقطه بتاعت السقف، لان كان المفروض اخد السقف ده معاها لكن ملحوقه ملحوقه بالظبط بالظبط. مش هنسى امين، امين ولا امين؟ امينه امينه صح ولا امين؟ معلش الاسم بس. تمام صحيح، انا ممكن اعدل في الاس بي لاين، يبقى ناخد ده وده الاثنين بس الكورنيش، اعمل لهم كده الاثنين ايزوليت واجي لهم كده من التوب اقول لهم تعالوا بقى كده نتفاهم مع بعض عشان انت عندك في مشكله انت وهو لازم نحلها. ايه بقى المشكله يا باشا؟ تعالى يا سيدي انا هاجي عند هنا الجزء بتاع الكورنيشه واخش على الاس بي لاين بتاعه.
الخط بتاعه فين، الكورنيشه بتاعته بسم الله راحت فين، اهو ادي خطوطه، ادي خطوطه كده وماشي هنا تمام. فانا ممكن اعمل له ايه، اقول لك بقى يا سيدي نزل لي عني هنا insert vertex، نزل لي نقطه هنا لو سمحت، فهمتني بقى اهو هنا اهو تمام. و عفوا عشان السناب نمشي كده مع اتنين ماشي اوكي تمام، ونشغل سناب ونقول لك اعمل لي هنا فيرتكس اهو انسرت، سوري عفوا فيرتكس انسرت، واخد بقى النقطه دي اهو، حط نقطه هنا اهو واحط نقطه هنا خلاص تمام، واسقط النقطه دي هنا. هو بيعمل سناب على ايه؟ الاند بوينت ماشي اوكي مظبوط، اند بوينت مظبوط. تاخد بقى كده ايه النقطه بتاعتي الفيرتكس اوكي، فين النقطه بتاعتي اللي كنت حاططها هنا؟ الفيرتكس بتاعتنا، في فيرتكس هنا، اقول له كده اعمل لي انسيرت، انسيرت فيرتكس، انسيرت اهو، واخد النقطه دي لحد نقطه هنا ماشي. ادي واحده، مالكوش دعوه بالعك اللي حصل ده، انا هقول لكم هنعمل فيه دلوقتي، وادي نقطه هنا وادي واحده خلاص. انا حاطط كده نقطتين اهم شايفينهم، ضفت كده نقطتين ونقطتين اوكي يا باشمهندسين، واخد الفيرتكس دي خلاص هقفل انسرت، واخد الفيرتكس دي كده الاربعه دول وكليك يمين اقول له اعملهم لي ايه، ها كورنر بس خلاص. يبقى انا كده فتحت البيت الستاره زي ما انتم شايفين كده، ايه رايكم؟ تمام كده يا باشمهندسين. هنا دي محتاجه ايه، اعتقد دي محتاجه تظبط شويه، الفيرتكس دي محتاجه اي ثينك انها محتاجه تظبط لي برضه، هتتعدل دي هنا من هنا لكده يعني، هتتعدل شويه لانها هتعدل برضه هنا تحت لبيت الستاره ماشي. خليها دلوقتي دي مظبوطه، النقطه دي على دي كده، سناب على دي، دي مش ماشيه على اند بوينت باوندنج ايه، بس دي ماشيين كده على اند بوينت دي ايوه كده، اظبط نفسك كده ايوه اهو تمام. انا بظبط بس النقاط بتاعتي عشان تبقى ماشيه على الحدود الستاره بالظبط او بيت الستاره بالظبط تمام. دي كده اوكي، ودي ممكن عايز تيجي كده هنا شويه، بس دي اقفل السناب لان هحركها مانيوال عشان تقفل على الحيطه دي، ما يبقاش في جاب تمام في الحيطه اهي خلاص كده اهي. اي ثينك ان هي كده يعني مظبوط، جاب بسيطه قوي، ممكن برضه حركه حاجه بسيطه جدا كده اهو، بس كده خلاص تمام. يبقى انا كده ظبطت الايه الجزء ده. طيب تعالى هنا الجزء ده كده، هنقول لك تعالى بعد اذن معالي جناب سيادتك هات لي دي كده واعملها لي سناب على دي ايوه كده، اللي راحت بعيد كنترول زد واي بقى ليه؟ دي مش عايز تيجي على دي، ها بالراحه كده ايوه، عايز السناب ده هذا اهو ماشي اوكي تمام. واجي اقول له بعد كده اعمل لي ليها انسرت، وهات لي نقطه من هنا لحد هنا اهي خلاص، ونقطه لحد الناحيه الثانيه دي كده، انا كاني برسم خط جديد فين اخر الستاره. ما تقلقش من الكلكعه اللي بتحصل دي، مش تقلق منها يعني، واسكيب خلاص. وهجيب النقاط دي كلها كده، اخرج من الانسرت اقول هات لي النقطتين دول اعملهم لي ايه كورنر لو سمحت. دي ودي كليك يمين اقول له هاتهم لي كورنر اهو بس خلاص تمام، واخد النقطه دي كده احركها برده ايه لاختها هنا كده اهي. فهمنا كده يا باشمهندسين؟ لو حد عنده مشكله يبقى انا كده مشيت الايه الحدود بتاعتي ماشيه عندي تمام. طيب فاضل بقى عندي هنا تفتيح الشباك ده، تفتيح الشباك ده انا هفتح الوول عندي كده عشان اجيب الشباك بتاعي. فين الوول؟ بسم الله وول وول وول، فين الوول ماكس دور تيرس اهو، الشباك فين اهو، شايفين الشباك فين؟ يبقى انا كده محتاج بقى ايه افتح برده الحته دي كده خلاص، ادي الخط بتاعي اهو تمام، وهاجي على الايه على الفيرتكس بتاعتي واقول لك انسرت برده وهمشي تمام من هنا، ومحط لك نقطه هنا كده. احنا كنا عاملين قد ايه؟ متر ونص. ممكن افتح حاجه كده بقى اعمل ايه؟ طيب يعني هفتح كده سيم مثلا من الجزء ده اهو ماشي، وهطلع كده تقريبا، انا هعملها كده تقريبيا بقى يعني ايه، مش هتبقى ماشيه اكيوريت قوي بس تقريبيا احاول اظبطها يعني، وهاجي لحد تقريبا هنا كده عشان كده واقول له شكرا خلاص، اخرج انسرت واخد الاربع نقاط دول واقول له اعملهم لي بعد اذنك ايه، ها برده كورنر تمام. يعني حاولت اظبطهم كده على قدر الامكان. طبعا اقدر اظبط بقى ايه دي، اجيبها قدام دي كده تقريبيا ماشي،
عشان ما كنتش عارف احنا كنا رايحينه اهي. تمام كده، واظبط دي قدام دي كده، ممكن اروح دي كده شويه يعني اهو. اوكي اوكي طيب، عايز تظبط دي قدام دي بالظبط. انا ممكن اشوف دي، ها الاكس بتاعها كام اللي هو ده، خلاص، واروح اظبط الاكس الثانيه اللي هي دي، هتلاقيهم الاثنين ظبطوا بالظبط. واضح كده يا جماعه اللي انا بعمله ده؟ واضح اللي احنا بنعمله ده؟ لو بصينا كده السويب بتاعنا، بص هنا ايه السويب عامل ازاي؟ تعالى بقى كده بص في ال 3 دي، هل السويب ده باظ بتاعنا؟ باظ. باظ ليه بقى؟ اقول لك انا دلوقتي حالا باظ ليه؟ تمام؟ هاجي على الفيرتكس دي كلها. ماشي. هبص على اي فيرتكس من دول، الزد بتاعها كام؟ 2 متر 65 كوبي. ماشي، ودي 2 65 ودي كنترول V. ودي طبعا هنا بس ايه غلطه كده حصلت في ارتفاعات الزد وانا برسم، فانا زدتها على الارض، فده اللي عمل ايه المشكله دي، لكن احنا بنعالجها، بنرفع الزد بتاعتهم تاني بنفس الايه الليفل بتاعنا. هنا برضو كام؟ 2.65 خلاص كله مظبوط، نتاكد من دول. 2.75 مش عارف ليه، هنا 2.75 معرفش ليه، لكن هنشوف الدنيا بتاعتهم ماشيه ازاي. ودول ماشي، هنشوف كده بقى لما السويب بعد كده هيبقى عامل ازاي. نبص كده عليهم تاني، اي ثينك كده الدنيا الى حد ما تقريبا هنا المستوى الليفل مظبوط، بس هنا في حاجه غلط. ايه بقى دي؟ نكبر كده ونبص تاني، هل عمل سناب على حاجه مش مظبوطه؟ تقريبا حصل سناب على نقاط مش مظبوطه والتقطيعات دي، فده الجبسون بورد مش مظبوط عليها بالظبط. دي مشكله بقى، دي مشكله ان احنا ما فتحناش النقطه دي كلها، لكن ممكن نحلها بحاجه ثانيه خالص. انا ممكن الغي الكورنيش على الجزء بتاع البلكونه ده، لكن انا عايزه، فانا ممكن احاول اظبطها في الليفل ده ثاني. هنحاول اظبطها ثاني بشكل افضل دلوقتي كده. طب نيجي كده من التوب ثاني ونشوف ايه المشكله اللي حصلت عندي دلوقتي. طيب ده هنا وهنا وهنا، طبعا هنا تداخل بقى الزاويه هنا صغيره قوي، فدي في التنفيذ بتاعها بيبقى صعب جدا، فاهمين حاجه؟ تمام؟ هنا المشكله الاكسس كونسترين. اوكي ماشي. بالظبط كده، ما بشانس لما كانت اتعملت من كده تبقى افضل. هنا بقى ايه حصل ايه؟ عشان في هنا السبعه صغيره، فطبعا الكورنيشه اكبر من السبعه دي، فما عادش السبعه، فاحنا مضطرين نقفل السبعه دي عشان تمشي عدل معانا. فهمنا حاجه؟ يعني انا هنا كده لو بصيت على الاس بي لاين، بص السبعه دي هي دي عامله مشكله، راح ماشي كده ورد، فطبعا الحته دي صغيره جدا عليه. فطبعا لو دي كملت اصلا كده على طول كان يبقى افضل. فهمنا حاجه؟ يعني لو كملت الكورنيشه كده على طول تمام قفلناها كانت هتبقى افضل. وهنا برده نفس الموضوع، الكسره دي هي دي اللي عملت معايا مشكله، فدي برده ممكن نخليها تكمل كده على طول افضل. فهمتوا حاجه؟ يعني هي المشكله في الحته دي والحته دي، ان الكسره دي السكشن كبير عليها. خلاص السكشن كبير عليها، فاحنا ممكن نعمل ايه؟ انا ممكن اخد الفيرتكس دي كده خلاص، ونكبر بقى الحته دي شويه، يعني اخلي الحته دي كده حته واحده كده. فهمنا حاجه؟ اوكي كده، يعني انا مضطر بقى، يعني انا ما عنديش مشكله، يعني عشان كده الكسره دي مش تيجي ايه، اخلي بيت ستاره كله شامل الايه البلكونه كلها، مضطر يعني للاسف ان انا اعمل الموضوع ده. لو انا خليت دي كده ديليت، هل ممكن يقفل معايا خط واحد؟ كده حلو قوي، اي ثينك كده ممكن يبقى افضل، وممكن حتى اطلع بدي كمان كده شويه لبره، اظبط دي تبقى زاويه قايمه كده افضل يعني. تمام، او زاويه كده مظبوطه اي ثينك تبقى افضل، وارجع بيها كده سنه يعني. اعتقد كده ممكن تكون دي حل المشكله اللي احنا كنا فيها دلوقتي. لما ابص كده تاني اسويب، ايه بقى المشكله؟ هنا بقى ظبطت، شايفين دي كده ظبطت هنا تمام، ودي طبعا هتبقى جايب هنا فجوه عايز تقفل معايا، بس لكن هي ظبطت هنا في الجزء ده. ده برده مرحل لجوه، ما اعرفش ليه عايز يتظبط، بس مش مشكله يعني، هو كده كده مرحل عموما. لو انا خدتها من هنا كده هنا بره ماشي كده اوكي اهو، دي ظبطت. دي هنا بقى في مشكله عايز اشوفها من هنا بال 3 دي. نبص عليها كده، هنا ظبطت هنا كده اهي، العده بتاعتها هنا ظبطت ماشي، هنا الظبطه بتاعتها اوكي في التقفيله. هو ليه الغطسه بتاعتها فوق؟ ليه طالعه فوق؟ ماشي، نزلها تحت شويه مش مشكله، نظبط الزيت بتاعها شويه. النقاط ظبطت شويه ماشي، حاضر كده فهمت المشكله. وهنا
برضو ظبطت شويه ماشي كده اهي. هنا الكورنر الصغير ده جه اهو تمام، ظبط معايا عمودي والكورنر ده ظبط معايا عمودي. خلاص انا كده فهمت المشكله فين، اكيد في الليفلز بتاع الـ النقاط تمام، الفيرتكس بتاعتنا هتلاقي فيه المشكله عندك في الليفل هنا بتاع النقاط بتاعتنا. الليفل في ايه؟ هقول لك الليفل ده كام هنا؟ 265. كوبي لو جيت على الليفل ده 265 اوكي. طب ده 275، ليفل عالي من المستوى بتاعه تمام. فهنا في لخبطه في الليفلات بتاعتنا، هنا برده 75 زياده 10 سم عن المعتاد، وهنا الليفل بتاعنا كنترول عفوا هنا الليفل ده كنترول الفيرتكس دي عفوا الليفل ده كام؟ 2 متر كنترول في 65، وده نفس الموضوع 2 متر 65 اوكي. طب وده 2 متر هنا عشان نظبط الليفل بتاعي، لان هنا في واحنا بنرسم حصل مشكله في الليفلات كنترول في عشان نظبط بقى المشكله اللي حصلت دي. بس ايه المشكله؟ بس ايه النقاط اختلفت معانا ارتفاعاتها عن المعتاد بتاعنا، معرفش ليه جت النقطه دي. بس هي طبعا ده بقى مشاكل ماكس اللي انت ممكن حاجات بسيطه قوي تقابلك لكن ممكن يعني تكرهك في نفسك في شغل. ده اللي بيخلي الناس كتير قوي تهرب من الماكس، يقول لك الماكس صعب وتقيل والكلام ده كله. هو الموضوع بسيط قوي تمام. عشان كده دايما انا كنت بشتغل في الكاد اكتر، واقول لك اظبط لي الكاد كده ظبطت اعتقد تماما الحمد لله اعتقد ذلك. نبص على بقيه الكورنرز نفسها تمام اوكي، هتلاقي ان شاء الله الكورنرز كلها خلاص كده اعتقد الكورنرز كلها ظبطت تمام، ببيوت الستاره بكل حاجه. انا طبعا جوه البيت، هطلع بره كده بس بره شويه وادخل تاني كده وابص على اهو كده خلاص كل حاجه ظبطت الحمد لله تمام. اهي كده هتلاقي كل حاجه بقت مظبوطه. بس طبعا هنا الجبسون بورد بالنسبه لي مات في الحته دي تمام، هي خلاص ظبطت اهي معايا خلاص اهي، وبيت الستاره اتعمل، لكن انا الجبسون بورد انا محتاج هو يزيد. يبقى كده الايه ال 40 سم دول يا باشمهندسين ما كانوش نافعين تمام. وعملنا بيت الستاره اهو كامل اهو زي ما انتم شايفين، خدنا الجانب كله كامل بيت الستاره تمام، وهنا بيت الستاره اهو، وهنا برضه عملنا سوري عفوا نلف كده بيت الستاره الناحيه الثانيه من هنا اهو هتلاقيه برضه اهو. يبقى في ثلاث بيوت ستاره اتعملوا، لكن هنا طبعا الجبسون بورد بالنسبه لي انتهى فمش هينفع عندي جبسون بورد ده، لازم الجبسون بورد يبقى اكبر من كده على الاقل. هنا طبعا تقريبا هنا سايب لي حوالي 20 سم بالظبط. باشمهندس محمد ابو بكر بيقول لي هو المفروض ما يقلش عن 50 او 60 سم، واعتقد برضه لو انا بصيت برضه عشان ابقى انا ما اظلمش المساحه، اعتقد لو عملته 60 سم مش هيقفل قوي تمام، فانا ممكن اعمله 60 سم. طيب اعدله ازاي باشمهندس محمد ابو بكر؟ ها باشمهندس محمد ابو بكر ايه ليه راي؟ ها رايك نعدله ازاي باشمهندس محمد؟ ها قول لي نعدله ازاي، عندك حل؟ هنا بص بان الفروق اهي، شايفين بانت الفروق معانا كتير قوي قوي قوي. طبعا هنا مظبوط لكن هنا مش مظبوط، ها نعدله ازاي؟ ماشي هندسه. لا هو الموضوع ان شاء الله بسيط جدا، هنخش على الاس بي لاين خلاص، ونختار الاس بي لاين اللي جوه خلاص اوكي، ونقدر نحركه او نعدله زي ما احنا عايزين. يعني ممكن احرك ده كده موف ازاي؟ موف بص بقى، هو في طريقتين بالظبط يا باشمهندس ندى، برافو عليك. الاوت لاين، وفي نقطه ثانيه اللي انا مثلا لو عاجبني المساحات دي مش عايز ازود عليها خلاص، فانا ممكن احرك ده بس. يعني ممكن اخد اللاين ده اللي هو سوري الفيرتكس دي كده، دي نقطه برضه عشان الناس تبقى فاهمينها، الفيرتكس دي واطلعها ها كام لفوق في الواي؟ الواي هنا كام بتاعها؟ ماشي قال لك 52 سم صح؟ طب انا ممكن اخليها 60 سم، فهمتني يا باشمهندس؟ يبقى كده ممكن اخد دي برضه كام؟ 60 سم، فهمنا حاجه؟ في الواي 60 سم، يبقى انا كده رحلت الايه؟ الزياده عندي شويه. اوكي؟ تمام؟ لو انا عايز اعمل الجزئيه دي كده، برضو نفس الموضوع ده كده، اقول له ده طلع كام؟ ماشي الواي بتاعها 2 متر 70، والاكس بقى انا عايز احركها في الاكس، الاكس بتاعها كام؟ 5 متر ومش عارف ايه، طب ما انا اقول لك مثلا ايه؟ عايزين احركها قد ايه مثلا؟ اقول لك 5 متر مثلا 1 من 10. مش هتحرك معايا، ليه بقى؟ ماشي، اوكي. فهمنا كده الفكره؟ ففي نقطه انا عايز اتحرك على فيرتكس نفسها، ان انا اوسع الفيرتكس لو انا عاجبني المساحه دي خلاص، او يبقى انا ايه ممكن اشتغل الاس بي لاين كله واعمل له ها اوت لاين، اقول له اوت لاين بكام؟ ب 20 سم زي ما الباشمهندس سوري عفوا ماينس 20 انا اسف عشان هنا داخل للداخل يعني كنترول زد، فاقول له هنا ايه ماينس 20 سم اوكي، ماينس 20 لو عكس الاتجاه. يبقى انا كده ظبطت الايه الاوت لاين بتاعي. ها ايه رايكم كده يا باشمهندسين؟ تمام كده. يبقى انا كده عملت ايه اهو، وافتح بقى خلاص الديليت كده القديم، يبقى انا كده ظبطت الايه الابعاد بتاعتي زي ما انتم شايفين كده يا باشمهندسين. حد ليه سؤال؟
يبقى كده من اوت لاين على طول كاني عملت اوفست. اوت لاين ده اعمل له ايه؟ كانه عندي ايه اوفست بالظبط في الشغل بتاعي. تمام. في بعض الحاجات بقى انا ممكن ايه يعني احب اعدل فيها شويه. انا مثلا شايف الحته دي ممكن تكون صغيره، دي عريضه دي صغيره، تمام، اقول لا معلش سوري عفوا، اقول لا حرك لي، عايز احرك دي شويه، يعني عايز اخد الفيرتكس دي كده مثلا مش عجباني خلاص، اقول له مثلا حركها لي مثلا ايه دي 72 سم خليها مثلا 75 سم، فاهمني، اوسع هنا شويه عشان الستاره والكلام ده كله. يعني ممكن تتعدل ايه خلاص حاجات بسيطه قوي في الجزئيه بتاعتك دي كده. دي مثلا ساي الاكس بتاعها 79، دي كام؟ خليها 79 برضو بس عشان تبقى مظبوطه. اوكي فهمنا كده يا جماعه؟ يعني انا عايز زود. لا يا باشمهندس محمد ابدا، عرفتني على ايه يا باشمهندس؟ ده والله ده الدنيا زي الفل، ما تقلقش الدنيا تمام. يبقى كده ظبطنا كل الايه القصه دي كلها، نعمل له كده اوكي. فرجني بقى على ال 3 دي بتاعنا، لو شايف الكورنيشه من فوق عامله ازاي، مظبطه معانا الدنيا اهي. ونبص كده علينا، ونبص من تحت كده على الكورنيشه بتاعتنا والجبسون بورد. ايه هنصغر بقى الايه كورنيشه تاني، واخد بالك انت من القصه ده؟ الله يبارك لك، الله يخليك، تسلم، الله يعزك يا باشمهندس. مش مثلا لسه بتتكلم ولسه شايفينه اثر على الكورنيش، يبقى لازم اظبط الكورنيشه برده على حدود الايه الجبسون بورد دي. بقى المشاكل اللي بتقابل ناس في الماكس وتخليهم يتعبوا ويزهقوا من الماكس تماما، ويقول لك يا نهار ابيض احنا ايه اللي خلانا ايه غلطنا هذه الغلطه الشنعاء. تمام. فبس الموضوع الكورنيشه سهل جدا، اخش برده نفس الفكره، واخد بس الفيرتكس انقلها فقط يا باشمهندسه، تعديل فقط، اخد الفيرتكس دي كده وانقلها بالسناب بتاعي الجميل، واقول له بعد اذنك انقل لي بس الفيرتكس دي من هنا لهنا وخلاص اهو. فهمتني يا باشمهندس ايمن؟ بس محمد بيقول لي انا رايي كفايه كده ونعمل لك شاي. كرماشه هندسه، تسلم لي تسلم لي هندسه. والله لسه النهارده النهارده طول اليوم اصلا كنت في الموقع، فمش عايز اقول لك انا عامل ازاي يعني. تمام. والله حتى كنت المفروض اسافر النهارده بس عشان خاطركم طبعا اجلت السفر. على فكره احتمال المحاضره الجايه اكون مش في القاهره، فان شاء الله ممكن بعمل لكم بس مباشر من خارج القاهره، ربنا يكرم كده، احاول برضو ادبر الامور دي. تمام باشمهندسه ايمان، كده خلاص عملنا الجزئيه دي كلها تمام وخلصناها، ونشوف السويب بتاعها هتلاقي الدنيا عندك زي الفل. هنا في الشغل بتاعنا تمام اهي، هتلاقي عندك ايه ادي الكورنيشه بقت زي الفل، مفيش ادنى مشكله فيها خالص، تعديل تمام التمام. نعمل بقى كده ايه اند ايزوليت ونتفرج، هتلاقي الدنيا عندنا بقت 100 100، خلاص كده الدنيا ايه بقت ايه، مفيش اي حاجه خالص. الله يبارك لك يا باشمهندس محمد، الله يعزك يا رب، تسلم. هي دعواتكم بس اللي احنا عايزينها، بس احنا ده اللي احنا عايزينه بس. الله يخليك يا باشمهندس هشام، تسلم يا، الله يبارك لك يا رب. تمام. ادينا كده خلصنا الجزئيه بتاعتنا اهي، وعملنا الكرانيش بتاعتنا وفتحنا الشبابيك تمام، وعملنا الكرانيشنا بتاعتنا اهي كلها الدنيا زي الفل. تمام كده احنا ايه جاهزين. بس احنا في بقى حاجه واحده احنا نسيناها صح، ان اصلا احنا عاملين ليفل باشمهندس محمد بيقول لي كده حلو قوي، خلاص احنا عاملين ليفل، خد بالك السقف ده لازم ينزل، يعني الجبسون بورد ده لازم ينزل عشان بيوت النور. تمام. يعني احنا كده احنا عملنا جبسون بورد ثبتناه على السقف صح، يعني انت لو بصيت هنا كده من السكشن من الجنب تمام، هتلاقي الجبسون بورد في مستوى السقف لازم ينزل لتحت، فهمتني، لازم ينزل لتحت. اوكي. فعشان ينزل لتحت لازم انزل الجبسون بورد على الاقل 10 سم. تمام. لا لا مش للدرجه يا باشمهندس محمد، يعني العميل ماله، الراجل ذنبه ايه يعني. تمام. احنا بس ناخد ده كده نعملهم كلهم جروب بقى، جبسون بورد مع ده مع ده، ناخدهم كده نعملهم جروب وننزلهم بس لتحت بس فقط ايه 10 سم، عشان ايه تبقى دنيتنا كلها مظبوطه. تمام. ونعمل لها موف فقط لتحت بكام؟ ماينس 10 سم. يا نهار ابيض ده نزلت في الارض خالص، ماشي اوكي ما تزعلش يا سيدي، هناخد كل ده اهو كنترول كنترول، ممكن نعملهم جروب مع بعض عشان ما نرجعش دماغنا. خلاص نقول له جروب اهم، ونقول له ايه ده كورنيش او جيبسون بورد جي بي. تمام اهو جيبسون بورد اوكي. والجروب ده كله نقول له ارتفاعه كام؟ 2 متر. خليه 2 متر 60. يلا يبقى احنا كده نزلناه بمستوى معقول كويس. الله يبارك لك يا باشمهندس، الله يبارك لك يا رب، تسلم يا هندسه. تمام. ادي كده اهو الجزء بتاعنا نزلنا بيه شويه، ممكن ننزل بيه كمان عن الكورنيشه لو انت عايز، ممكن ننزل بيه كمان شويه، نقول له مثلا خليها 2 متر 50 ولا حاجه. طبعا كده بقى قافل قوي، لا خليه مثلا 2 متر 55 يعني، بنمسك العصايه من النص تقريبا، او مثلا 2 متر مثلا، هو كان 2 متر 60 اعتقد عالي شويه،
بس عشان ادي بيوت نور فانا ممكن انزل 2 متر مثلا 57 ولا حاجه. 2 متر 57 اوكي اعتقد كده معقول عشان اقدر احط بيوت نور هنا فاصل في النص فوق. الله يبارك لك يا باشمهندس عبد الكريم، الله يخليك يا رب، تسلم. فادينا خلصنا الايه الجزئيه بتاعتنا اهو، ونزلنا زي ما انتم شايفين كده الدنيا بقت عندنا تمام، ونقدر ندي الايه الجبسون بورد بتاعنا والدنيا تمام التمام الحمد لله. خلصنا الجزء المتعب والمهلك في الجزئيه دي، وادي عندك هنا الجبسون بورد اهو، جزء تقدر تحط اضاءه ليد هنا فوق، فالدنيا عندك تمام التمام خلاص. ونشوف بقى الايه بقيه الارضيه بتاعتنا، السيلينج بتاعنا، ادي الارضيه تمام خلاص. وادي عندك الايه الجزء اللي هو الشفاف اهو زي ما انت شايف كده خلاص. يبقى اصبح عندك ادي الايه الفرش بتاعك من جوه، وادي الشغل تقريبا للسيستم انت شايفه ده كده. نزلته 10 سم، نزلنا 10 سم كده بس عشان جزء بيوت النور بس مش مهندس محمد، نقدر نحط الليد دي يعني والسبوتات اوكي تمام. ادي الارضيه وادي الحاجه، يبقى احنا كده خلصنا الايه بتاعت الديكور الداخلي. يبقى ناقص عندي فقط دلوقتي اللي ناقص عندي راكب بيبان وشبابيكي، احط بلوكات يبقى وافرش وابتدي انزل ماتيريال وابتدي ارندر عندي المشروع بتاعي تمام. الله يخليك يا باشمهندس ياسين، الله يعزك يا رب، ده الهدف والله، ده حاجه تسعدني ان اكون في استفاده، فده طبعا دي حاجه تسعدني جدا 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 تمام. طيب كده الله يخليك يا رب، تسلمي يا باشمهندس سند، الله يعزك يا رب. كده احنا خلصنا الديكور بتاعنا وفرشنا البانوهات بتاعتنا في المكان خلاص. مين مهندس معماري يقدر يساعدني واستشيره في واجهات فيلا عملتها وعايز ابنيها ليا؟ والله يا مهندسين معانا حبايبنا كتير قوي، اي حد من حبايبنا يعني باشمهندس محمد اهو على طول قال لك انا هو جاهز على طول صح تمام. انت عايز تشير من ناحيه ايه؟ من ناحيه التصميم الواجهه ولا من ناحيه ولا من ناحيه التنفيذ؟ باشمهندس عبد الحكيم، باشمهندس عبد الكريم سوري معلش اصلا تمام. شوف بقى تابع كده وشوف الدنيا ماشيه، انتوا مع بعض على الشات اهو ظبطوا الدنيا عامله ازاي، او على الجروب هم موجودين على الجروب اساسا. كتصميم يعني مش تنفيذ. طيب ماشي خلاص، ابعت على الجروب هتلاقي طبعا زملاء كتير جدا موجودين على الجروب، مفيش في مشكله خالص، ما اعتقدش حد هيبخل عليك باي معلومه ان شاء الله. حد ليه استفسار يا جماعه اللي احنا قلناه النهارده؟ اسف بقى طبعا احنا عملناه عشان التعب بتاع النهارده ده كله، نسيب شغلنا ده حاجه مهمه جدا خلاص. الله يخليكم يا رب، وان شاء الله باذنك يا رب لقائنا المحاضره اللي هي بعد بكره ان شاء الله باذن الله على خير، هنكمل طبعا نبتدي نخش بقى في البلوكات والفرش باذن الرحمن، ونبتدي بقى نفنش المشروع بتاعنا. احنا ممكن نكون قدامنا محاضرتين ثلاثه بالكثير ان شاء الله، نخلص ماكس بعد كده نخش في بقيه الايه الدبلومه الثانيه. الله يخليك يا رب يا باشمهندس، تسلم، الله يخليكم. ان شاء الله زي ما قلت لكم المحاضره الجايه ان شاء الله ممكن ابقى خارج للقاهره، فحاول اعمل معاكم بس مباشر مع اللاب، واتمنى ما يكونش في اي مشكله ان شاء الله. شكرا لكم جميعا، والقاكم على خير باذن الله، واترككم في رعايه الله. ما تنساش الناس تسجل حضور عشان الشهادات، الناس تسجل حضور عشان الشهادات باذن الله. الله يخليك يا رب، تسلم يا باشمهندس محمد.